خاطر طاهر نوتامون جي سبيسيالمون بور اكومبانيي سيت سورتي، وبالنسبه لينا هذا سيت ان ايفينمون دو سينما مهم، وباش نحاولوا اليوم مع بعضنا نشوفوا معناتها une proposition de regard sur le film qui va être élaboré ما بين طاهر وعلي. مرحبا بكم نستمع. شكرا محمد على الاستضافة. وكما سبق قلت البارح في تقديم الفيلم، معناها فعلا مش بروتوكول، فعلا سعيد بوجودي في المناسبة هذه. حدثنا في الموضوع مع علاء ومحمد، يعني فكرنا في اللقاء هذايا معناها اسباب ممكن في اثناء الحديث نتاعنا نتعرضوا لها. الحصه هذه يعني جات بعد العرض تاع البارح، يعني نتصور على الاقل نتمنى انه الناس الموجودين يكونوا قد شاهدوا الفيلم، لانه باش ندخلوا في تفاصيل العمل وتفاصيل يعني المسار تاع علاء. والحصه باش تكون على مراحل. كان تسمحوا المرحله الاولى باش تكون معناها حديث ما بين علاء وما بيني انا، مده تقريبا ساعه او اقل. بعد المرحله هذه الاولى نعطيو الكلمه للحاضرين باش يعطيوا رايهم ولا يقدموا ملاحظاتهم، ولا يتقدموا باسئله العلاء. ثم في مرحله ثالثه باش نواصلوا وندخلوا في مرحله ثالثه اخرى باش نزيدوا نتقدموا اكثر ان امكن ذلك في يعني تحليل الافلام والمواصله. لأنه العملية معنا في ذهني على الأقل هي مش مسألة متاع نقد أو عملية نقد سينمائي بحت بالمعنى الأكاديمي ولا المعنى الضيق للكلمة. هي بالنسبة لي أنا هي مواصلة أولا مواصلة متعة مشاهدة الشريط، معناها هذا النوع من العمل اللي في رأيي نظرا للسياق اللي نعيش فيه أنه يكون ضروري مواكبة للفيلم ومساهمة في يعني التعريف حمل يعني ما اعتبر انه معناها موكول لي انا شخصيا، معناها في التواصل، في معناها الحديث عن الفيلم هذا. معناها بصوره عامه حبيت نعطي فكره على البرنامج، بدايات نتاعك يعني كيفاش جيت للسينما. معناها احاول ارجع اكثر ما يمكن للماضي، معناها واعطينا فكره على دخولك للميدان هذا كيفاش تم. تم يعني بطريقه، يعني ما عمري ما كنت تابع دي سيني كلوب ولا كان عندنا في العائله نتاعنا مثلا كولتور نتاع السينما والفرجه كل شيء. كنت نكري يعني دي كاسيت في اتش اس، افلام نينجا، فون دام، فهمت الحكايات هذوكم الكل. وكانت عندي رغبه يعني اللي هي تظهر شويه بارادوكسال، يعني معلي كان عندي رغبه اللي انا نحكي حكايات وانا صغير. معناها كنت نحب ديما نقول باش نحكي حكايات نخنتب شويه راهو بشويه وقتها مع شوقي صاحبي، شوقي كنيس، هو قال لي راهو فما ايكول نتاع سينما باش تحل. هذا انتم قداش عمركم؟ عمري وقتها سيزون وقتها. معناها كنت يعني ما كانش عندنا كما قلت لك في الانتوراج نتاعي ما كانش فما يعني عندنا ثقافه تاع سينما. كنا نتفرجوا عادي في التلفزه رايون وافلام تكريهم الفيديو كلوب قبل. وكانت عندي رغبه اللي نحب نحكي حكايات يعني. معناها كان عندكم مانيتوسكوب في الدار؟ اي كان عندنا، وعندنا رايون ورايتري وانتين دو كيما الناس الكل. ولا والافلام اللي كنت نتفرج عليهم يعني ولا افلام نينجا، فون دام، الحكايات هذوكم الكل.
ووقتها قبل عامة الباك بعام ذا اللي شوقي كنيس صاحبي اللي كنا نقرا مع بعضنا، هو اللي قال لي راهو فما ايكول باش تحل نتاع سينما. يكو مشيت يعني قيدت في ليزام بروموسيون الثانيه 2001، وغادي بلوز موان بديت نكتشف يعني ا 18 طون بديت نكتشف بور دو فغي يعني السينما. عملت دي رونكونتر يعني مع جماعه قريت معاهم، مع كيلكو بروف، وبتيت بتي كيك يعني جيت للسينما. يعني ما كانش ولا ما كانتش حاجه في الفاميليا ولا ما نعرفش ولا في الانتوراج. والا حتى عندها علاقه بالسينما التونسيه مثلا؟ ليه ما كنتش نعرف. ما ممكن. كنتش نعرف، ما كانش عندي حتى فكره على ذاكر. اول ستاج مشيت فيه، اول مره نحضر تورناج في فيلم نوري بوزيد على راية 60. كانت جارتنا تخدم ماكيوز ديكو هزتني، وكانت اكسبيريونس باهيه برشا. بون اكسبيريونس اول مره اللي هي بعد فهمتها بعد سنوات يعني فهمتها اللي انا كنت نحوس في وسط البلاتو نتاع التورناج، وحتى واحد ما طردني قال ليش تعمل يعني. بالعكس الزيتي محليهم يعني الكلهم يعني. نذكر نوري طارق بن عبد الله، منير بعزيز، شو اسمه اسكندر الضاوي، كلهم كانوا يوريوا فيا ويخدموا يعني. كانوا يصوروا في بلاصه انتريور وكانوا محليهم على الاخر ويفسروا لي، وانا هكا طفل صغير ندور ما في باليش. بعد عوام طفل صغير معناها يعني عمري 19 يعني كنت طفل صغير مش فاهم حتى شيء. اول مره نشوف كاميرا ونشوف كيفاش يتعمل الفيلم. ستاجير معناها دخلت؟ مشيت جوست عملت طلة واحده مشيت عمل هزتني قلت لك الماكيوز وقتها كانت جارتنا. وبعد عوام فهمت لي امبوسيبل تنجم تدخل بلاتو كيف هكاك وما تعمل في حتى شيء نورمالمون ما تدخلش يعني يطردوك يعني فهمت. ديكو قعدت لي امبرسيون باهيه برشا في ومن بعد صاروا كي برشا لقاءات يعني في وسط القرايه، بشويه بشويه بديت يعني وقتها الافلام عرفت شويه. بديت ومن الاول وقت اللي دخلت يعني فكرت معناها في مهنه معينه معناها في الاخراج في السيناريو في ولا من الاول بالكل هكا شويه كنت هكا نحب نعمل ايماج. من بعد بتيتا بتي فهمت اللي لا نحب نعمل يعني نحب نحكي حكايات ديكو اخراج. ما يظل لي انا بالنسبه لي انا المسار بدا من قبل يعني 2011 لحظه يعني مهمه في تاريخ البلاد وفي تاريخي الشخصي. ما كانش بالنسبه لي انا ما كانش عندها تاثير كبير على البراتيك نتاعي يعني. مانيش ديجا مانيش معناها نعتبرش روحي من السينمائيين الثوره ولا ما نعملش هذا سي ديزابيلاسيون تاع لازم يحطوك في كاتيجوري ليه. ما كانتش معناها عادي. انا بالنسبه لي انا ما في ما هيش لحظه فارقه في الباركور نتاعي. ثم انا جبت على اخر واحد فينا فعلا بابيلون. هو الفيلم الاول اللي معناها يعني خذا بعد عالمي بيسكو تحصلتوا على الجائزه في مارسي في دو مارسي. زاد الفيلم اللي بالنسبه لي انا اللي خرجني من المدينه يعني، خاطر لي كور ميتراج اللي عملتهم انا قبل هما الكلهم يصيروا في المدينه وياسر معناها كنت نحب السونتر فيل وتونس وكل شيء. وقت اللي مشينا مع يوسف اسماعيل بعدنا هبطنا حتى يعني للخلي عملت لي حاجه معناها سما عملت لي حاجه يعني في روحي. كي خرجتوا من المدينه؟ كي خرجنا من المدينه والفكره نتاع الشخصيه نتاع اخر واحد فينا يعني جيت وقت اللي هي الفكره موجوده انه عبد يحاول يحرق ويضيع يعني يحاول يتعدى البحر، اما هو اللي هو يولي من بعد يعني سويب ساريان. يعني جيتني وقتها مشينا نصوروا في بابيلون برشا حاجات جاوني وقت اللي نصوروا في بابيلون. من بعد بعدت على المدينه برشا مشيت في الافلام الاخرين بعد برشا حاجات جاوك في وقت اللي تصور في بابيلون. هذه بما فهم البعد على المدينه، نخرج على المدينه. ولحظتك الاعتراف هذاك بين الظفرين معناها في الفيد. بون فيد هو مهرجان يعتبر مهرجان في فرنسا مهم اللي اصله قبل ما تشاركوا انتم بالفيلم معناها هو كان مهرجان اكسبيريمونتال. تو بعد تبدل اكسبيريمونتال والدوكيومنتير ولا بلو لارج تو يعني. هالاعتراف هذا
شنو كان الوقع نتاعو بالنسبه ليك؟ انه تعرفنا اكثر شويه. فوالا هذا هو الوقت. ما اكثر. يعني العباد الميليو ولا يعرفنا اكثر في تونس برا. يعني بون بيان سور باش خاطر بابلون من اكثر الافلام اللي قاعد يدور توا اليوم. يعني يعطيك هكا يخليك كما تقول انت يعمل يطلع لك المورال كما نقولوا نحن فهمت. يشجعك معناها على المواصله باش تكمل تخدم فوالا. لانه معناها الحاجه معناها قليل هو عدد المخرجين الموجودين طبعا في العالم الكل، اما قليل المخرجين اللي من البدايه نتاعهم في الاعمال نتاعهم تتعدى في مهرجانات كبرى، لانهم المهرجانات هذوما توا من اخر واحد فينا التلامس الفيلم اغورا. كل فيلم من الافلام هذوما خرج في فيستيفال دو كاتيجوري ديت يعني فينيس بالنسبه لاخر واحد فينا، لا كانزين دي رياليزاتور في فيستيفال دو كان بالنسبه تلامس ولوكارنو اللي هو مهرجان مهم ايضا بالنسبه ومعناها مع جوائز، يعني جوائز كبيره وهامه. يعني معناها هي مش بكثره مخرجين اللي معناها كل يعمل فيلم معناها يلقى روحه موجود في مهرجان خاصه معناها في المنطقه نتاعنا، نحكي معناها في المنطقه العربيه الافريقيه معناها يعني قليله. معناها كيفاش معناها بكل صراحه تحسوا انت المساله دي كيفاش عشتها؟ عشت تفرح يعني شويه كمان اما الحاجه الباهيه انه بيسكو الافلام اللي نعمل فيهم نعرف اللي انا ما مش باش يدخلوا برشا جمهور سي سور. يعني توكا السينما اللي نعمل فيها اليوم ماهيش باش تدخل برشا جمهور، مي الحكايه مربوطه انه كي تمشي الفيستيفال بيه سيكو يعمل لك نوع من الجارانتي باش تعمل فيلم من بعد. هذاك هو. مي فكره انه مهرجان وتختار معناها حاجه ما عندوش تاثير على معناها القيمه اللي انت تشوفها في روحك في القيمه الفنيه نتاع العمل تاعك. ما عندوش. ما نجم مثلا كيفاش نقولوا نتغش شويه ولا ننغر شويه خاطر باش نتعب في الفيلم اللي من بعده هكا هو. مي سينو فرانشمون بقله لهم يعني. وكيفاش معناها كان بالنسبه ليك انت طبعا دائما ردة فعل المحيط السينمائي والمهنه السينمائيه بصوره عامه في تونس؟ في تونس هكا اكسبيريمونتال يقول. ما نعرفش الميدان الكل كيفاش يخمم في الميدان السينمائي في تونس. سؤالي انا سالته هذا باش ندخلوا خاطر توا قاعدين ندوروا حول الموضوع الاساسي لكنه مهم المحيط حسب رايي انا على كل حال. الفيلم الاخر مثلا، بينما الافلام الاخرى في تونس تعرضت في المهرجانات، الفيلم الاخر معناها في الايام قرطاج السينمائيه ما كانش موجود. حتى طلامس ما كانش موجود. وطلامس نفس الشيء. كيف مش مدخلني في البوليميك. ما ندخل ليه معناها مش بوليميك، هي معناها نحن معناها موضوع قديم، هو قديم جديد. هو فما برشا صارت برشا مخرجين سينمائيين معناها تحصلوا على اعتراف معناها بمهرجانات كبرى لبرا ولا من طرف من النقاد السينمائيين، وفي نفس الوقت معناها في البلدان نتاعهم معناها ما كانوش معناها نورمال. حاجه ماهيش لكن معناها سوسيولوجيا معناها عندها قيمه. ندخلوا تو في كان معناها ما تراش مانع في عمليه صناعه الافلام هذه، خاصه الافلام الثلاثه الاخرانيين وبالخصوص الفيلم الاخر اللي شاهدناه البارح. ونتمنى انه معناها الحاضرين يكونوا
معناها باش يتبعونا يكونوا شاهدوا الفيلم. في النقاش اللي صار على اثر عرض الشريط قلت حاجه بيظهر لي مهمه جدا. قلت انك من ناحيه وصلت لنهايه مرحله، يعني كانك كملت مرحله من ناحيه، والفيلم هذايا كان في نفس الوقت هو نهايه المرحله هذيك والى حد ما بدايه مرحله اخرى. هذه من ناحيه. ومن ناحيه ثانيه الملاحظه الاخرى في رايي الهامه هو انه من فيلم الفيلم فما اشياء تتعاود الى درجه انه فما معناها اصلا احيانا لقطات اصلا معناها لقطات تلقاها في الفيلم وتعاود ترجع في الفيلم الاخر. وكانت الملاحظه نتاعك يعني عندها صدى على الفيلم نفسه اللي هو الفيلم الاخر اللي يتعرض للموضوع هذا، موضوع معناها الرجوع معناها شأن الماضي أو ما حدث من أحداث هامة بل مأساوية وتعاود ترجع في الحاضر. معناها ممكن إذا ندخلوا من الزاوية هذه للخدمة نتاعك ربما نفهموا العديد من الأشياء. يعني هذا موضوع مش موضوع الذاكرة، لأنه موضوع الذاكرة كان موجود في السينما خاصة في الثمانينات. في السينما التونسية في الثمانينات كان موضوع هام جدا وكان تسيطر يعني تقريبا تماما على السينما التونسية بعد مرحلة الأفلام الاجتماعية. مش بالطريقة هذه، هو رجوع دي فونتوم دي باسي اون با دير، معناها حاجات معناها كي الكابوس يعاود يرجع. تنجمش تحدثنا على الموضوع هذا معناها بأكثر دقة، معناها كيفاش هالمسألة هذه جاتك منذ الفيلم الأول؟ الرجوع هذه الحكاية حاجة ترجع معناها مثلا بور اتر بلو بريسي، يعني مثلا مسألة الفانتاستيك كان عندك من الأول؟ ليدي دو زومبي فانتاستيك العجائبي لو كوتي اترانج معناها كان عندك في ذهنك من الاول على فيلم الكل يعني؟ اي كان موجود اما ما نسميهوش كي نبدا معناها كي نبدا نكتب ولا كي نبدا نصنع ما نقولش راني قاعد نخدم في الفانتاستيك ولا في نخلي يعني نخلي هيك نخليكم انتم يعني. مي كل ما هو ديسباريسيون ورجوع حاجات تهمني برشا يعني، خاطرني اونطوري بها في وسط يعني في عيشتي اليوميه، وخاطرها حاجات يعني. شو معناها في عيشتك اليوميه؟ يعني في عيشتي اليوميه عندي في حومتي عندي برشا شكون حرقوا وشكون معناها حرقوا ما نعرفوش عليهم وين، ولا باللي نسمعوا فيه ولا معناها هذوما الكل يعني مانيش عايش في معناها مانيش منقطع. دوكو فورسيمون باش يعاودوا يرجعوا في الافلام، من بعد نحاول ما نقعدش كان في الكوتي تري ان كاسا ما انتريس با تو كوتي رياليست هذاك ولا سوسيال. نحاول نبربش يعني في حاجات يهموني. من بعد انت كما معناها قلنا اللي نعاود مثلا كما في اغورا فما دي بيرسوناج بلوز موا يشبوا جبتهم من الافلام القدم من الزوز اللي تعداو، وفما حتى في الماتير في حد ذاتها في ليزيماج يعني جبت ديروش قدم يعني فما دو بلون يعني من زوز افلام قبل اغورا وعاودت حطيتهم. يظل تنجم ديما تشكشك الامور يعني. ما هذا معناه يعني هل اذا فهمت بالكدا معناها لانك تعتقد انه الموضوع هذاك باش نستعملوا عبارات متداوله وبسيطه شويه مبسطه الى حد ما،
معناها كي تناولتهم المواضيع هذه كانك ما عالجتهمش، معناها مازلت يعني لو فات انك تعاود ترجع للمواضيع هذه. هل هذا يعني في ذهنك انك ما تكلمتش عليهم بما فيه الكفايه، ما عالجتهمش بما فيه الكفايه، ما وصلتش؟ نعاود ننظرهم من زاويه واحده اخرى. يعني مثلا ما تنجمش تكون يعني ما ينجمش يكون الموضوع يعني فيجي، يعني ديما يلي كيفاش حي، يعني كيما ليماج حيه، ماتير حيه، يكون نجم نغزر منا فما نعاود نجي من هنا، فهمتني؟ ما فما برشا حاجات مثلا نحط دي بيرسوناج ونعاود نرجع لهم بعد في فيلم اخر. ما يظل لي فيلم ديما شويه باش تحكي على برشا حاجات، يكون كل موزايك. هذاك علاش هذا شنو نقصد، معناها ثم حاجه اخرى، ثم حاجه انا سؤالي هو انا ما زلت حيه الحكايه، معناها الفكره مثلا نقولوا اخر واحد فينا يحكي على اون ابارونس، يحكي على الحرقه اون ابارونس، معناها سي ريان دو تو، يعني فهمت؟ نجم نعاود نرجع لها من بلاصه اخرى. ما فيلم ماهوش باش يختزل يعني حتى الفكره، يعني الفكره ديما اللي كيفاش مقسمه على برشا افلام، على برشا يعني على برشا افلام بليتو. انا نتصور بالنسبه لي هذيك هي، يعني نجمش فكره نعملها في فيلم يعني، ولا اونفي ولا نكون نحاول كل مره يعني وقت اللي الفكره معناها تعالجها ولا تمارسها ولا تستخدمها ولا يعني في فيلم هذاك ما يعنيش انك الفيلم هذاك وقت اللي باش ينتهي الفكره هذيك باش تنتهي باش تجي فكره اخرى معناها باش تواصل. باهي كيفاش ممكن نفسروا، خاطر تو كي نشوفوا نحن تقريبا يعني الجمهور اللي موجود يعرف الافلام وشافهم وانا في رايي الخاص معناها اسمحوا لي باش نعبر على رايي الخاص انه مشاهده الافلام هذه مره واحده في رايي انا لا تكفي، معناها ما فيش حتى لهذا السبب بالذات يعني اللي نلاحظوه هو كونه معناها تقريبا في 3 افلام بطريقه مختلفه كل مره. يعني اولا ماهيش ثماش حكايه بدايه معناها ونهايه بالمعنى التقليدي للكلمه، هذه واضح شيء معناها مفروض منه وماكش وحدك معناها في معناها تتصرف بالطريقه هذه. لكن الحاجه الجديده اللي شخصيا لاحظتها انه وهذا بالظاهر برشا في الفيلم الاول معناها في اخر واحد فينا، يعني في قلب الفيلم فما ترو نوار انترو، معناها فما نوع نتاع ماناش باش نقولوا معناها قطيعه، مش بالمعنى القطيعه معناها بالمعنى نعرف، خاطر ثم نحكيو على التاثيرات الخارجيه، خاطر اللي يعرفك ويعرف الافلام ويعرف سينما بيشات بونغ فيرا سيتاكول ولا يعرف بيلاتار ولا يعرف الفيلم كيما هكا، ماهوش ثم معناها قطيعه وننتقلوا لحاجه اخرى، وننتقلوا دائما لحاجه اخرى، وننتقلوا احيانا لفيلم اخر. لكن الموضوع الحاجه الجديده هو انه ثم يحصل فراغ، والفراغ هذاك هو في حد ذاته معناها هو لحظه اساسيه في الفيلم. يعني الفراغ مش ضاع من بعد القناه، مش ضاع من بعد القناه، هو لحظه دراميه اساسيه جوهريه في الفيلم. هذه بون سي لي اسكو تو ديزي تو تالور، معناها الموضوع مربوط بمساله هذه الناس تضيع واللي يموتوا واللي في البحر واللي غابوا واللي في المحيط نتاعك وفي المجتمع او في التاريخ. لكن يعني مساله في نفس الوقت غريبه عجيبه وغرائبيه عجائبيه بالمعنى الشاعريه، بالمعنى البويتيك تاع الكلمه. يعني كيفاش هالفكره هذه معناها نعرف باش تقولي سي انتويتيف، انا جتني هكاك وحدها، اما معناها انت معناها كيفاش جاتك من الاول؟ معناها فكره اللي دخل في البحر ولا ما نعرفش وين مشى، ولا يطيح في حفره ساعات يطيح في حفره، ولا يطيح في الماء، ولا يضيع في الفراغ، ولا بلان نوار ساعات تقريبا، معناها لقطه معناها
يذيع فيها العالم اللي نحن تبعناه والشخصيات اللي نحن شفناهم معناها التركيبه الكل، معناها الدراميه نتاع الفيلم كلها كانها تنهار تماما وكمالا وتذيع تماما، ومن بعد تجي حاجه اخرى اللي هي عندها في نفس الوقت علاقه وما عندهاش علاقه باللي سبق. ما يقولش عليها الفاس الاخرى، يعني فاس فاس بي نتاع نفس وانه مثلا انه شخص يضيع، يعني اوبورتونيتي كبيره بالنسبه لك انت باش تدخل في تيريتوار نتاع ايماجينير ولا نتاع فيكسيون كيما تحب انت، يخش عليك ما عادش عندك حتى ريجل، ما عادش عندك حتى ما عندكش حتى شيء مربوط به وتيران جديد وتنجم تجرب فيه اللي تحب. يعني الضياع هذاك بالنسبه لي انا كسينياست، يعني تقول نعرفش انا حطوني في بحر شوكولاته واحد اخر، فهمت، اعمل اللي تحب يعني. مش معناها تفسخ وتعاود من جديد، معناها مثلا مش نفسخ ونعاود من جديد، بالعكس ندخل نجم نعمل اللي نحب، ما نفسخش با فورسيمون نفسخ ونعاود من جديد. ما كيما تقول انت قدامك ورقه بيضاء وخنتب كيما تحب. مثلا نحن ناخذ دي زيكزامبل بريسي كونكريت لانه عندها علاقه ايضا نجبدوا على المونتاج وتركيبه الفيلم. مثلا اذا ناخذ تلامس، لحظه هذه اللحظه اللي ما نعرفش كيفاش نسماها، ممكن نجموا نلقاو كونسيبت مش مهم، فهمت، نلقاو كلمه معناها تعبر على اللحظه هذه، معناها تظهر فك لا ترافيرسي دي سيمتيير، ها هكا المرور و في الجبانه، لحظه طويله، لحظه موسيقيه ولقطه يعني طويله برشا، معناها طويله الى حد انك فعلا تفهم انه معناها مشينا فتنا فكره اللي هو هارب وتضرب هكا ولا وعريان. صحيح اللي شفناه نحن عريان وشفناه طاح وتضرب ويجري اوكي، معناها في فيلم كلاسيك، فيلم اخر يقول لك ايه، ومن بعد ايش باش يصير؟ يشدوه يداويه طبيب، يلقى امراه تتعاونوا ويحبها ويعرس بها ولا يعني الفكره هذه معناها تنمحي من ذهن المتفرج ويدخل في باب اخر، معناها عنده علاقه بتكرار معناها وحاجه معناها كانها موسيقيه او حاجه شاعريه او حاجه معناها كيما تاع الدرويش دي تورنور، ولا حاجه نتاع دوخه كما قالت امبارح شكون في القاعه قالت، معناها لحظه معناها مهمه جدا توصل للحد نتاعها، ثم فجاه ننتقلوا من ريجستر تماما مختلف. نلقاو رواحنا في منزل معناها برجوازي، ونلقاو امراه معناها برجوازيه ولابسه معناها عايشه في دنيا اخرى. كيفاش هذه تكون لوترفاس؟ حكايه اخرى تو سامبلومون، يعني حكايه اخرى، ومن بعد يعاودوا يتربطوا زوز. يعني الافلام اللي انا يهموني واللي يكلموني واللي واحد اللي ما يعطيونيش، يعني ما ندخلش ونخرج بروسيت ولا يخلوني اي نعرفش علي انا شنو صار وقتها، نجم نسرح. ايوه كيما ينجموا المتفرجين يسرحوا، يعني شنو صار ما بين اللقطه هذيك واللقطه اللي من بعدها بالضبط، هذاك كله اسباس نخليه لروحي ونخليه للمتفرجين. يعني تظهري بالعكس سي تخي يعني تخي امبل دو ما بار اللي انا نخليك تنجم تخمم كانك تحب تفهم، يعني تنجم تفونتازمي معناها فازي. يعني كونكريتمون شنو يا با موردوم، يعني فهمتني، بعد فيلم يعني باش تتفرج على فيلم تخرج انا خاطر زاد كي نعمل افلام اول ما نتفرج ما عنديش انا هذيك اللي نعمل فيه للجمهور، مانيش بلا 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 هذاك ما عنديش. انا هو اول متفرج نتاع الفيلم تاعي، اول متفرج نتاع الفيلم تاعي، ديكو خش عليا ماهيش غرور ولا واحد، مي فريمون حقيقه يعني كيما نتفرج على الافلام اللي تعجبني نحب نعمل فيلم يعجبني انا وسيغمون باش يكلم عباد، باش يذيع مش باش يذيع مش لا ماهيش مشكله، مش مشكلتي. توا المساله هذه اذا تتعاود، لكن في نفس الوقت عمليه الاخراج بكلها يعني مبنيه على المساله هذه، مساله الضياع، يعني الضياع حتى
يعني نهايه مثلا المشهد كما نقول، معناها حتى لا سيكونس في حد ذاتها يعني ne va pas jusqu'à son terme، معناها attendu، معناها ما المشهد لا يمشي للاخر نتاعو كما هو معهود، معناها فهمتني. نحسوه دائما في الافلام الى درجه انه تقريبا حسب ما فهمت كل لقطه في حد ذاتها عندها اون اسبيس دوتونومي، معناها عندها استقلاليه. يعني اللقطه نقصد لو بلان، شاك بلان a suffisamment d'autonomie، معناها عنده بما فيه الكفايه من الاستقلاليه باش ما يكونش في حاجه اكيده متاكده للقطه الاخرى باش يكونوا مع بعضهم مشهد معناها متماسك. كانك سكولتور، ولا كانك معناها ما نعرفش في ميادين اخرى، ولا بانتر ولا ان بانتر، معناها يعني علاقتك باللقطه. صحيح الكلام اللي نقول فيه، معناها انه يعني اللقطه في حد ذاتها معناها هي بيدها معناها معبيه، يعني ليمون وحدها اي حاجه طبيعيه عندك عاديه جدا. عاديه. فما دي بارتي في الافلام انه يلزمهم يتكلموا مع بعضهم، يعني لي سين ولا لي سيكونس، وفما نجم وحدها اذا تحكي حكايه يعني ما هذه ما نقعدش تخممش فيها. تعرف علاش سالتك السؤال هذا؟ سالتك السؤال هذا لانه مساله اللقطه هذه في علاقتها مع المشهد بالنسبه للسينما وتاريخ السينما حسب ما نفهمه انا كانت مربوطه اكثر بالبليكول. تفهم شنو قصدي؟ يعني وقت اللي كانت الناس تخدم بالبليكول كانت اللقطه حتى تكنيكمون حتى ماتيريالمون مستقله بذاتها، مادامها معناها لقطه شبيك حاجه صعيبه ياسر، ان بلان فيلمي اون ارجنتيك. بينما افيك لا فيديو، وانت من جيل الفيديو، اللقطه في العديد من الافلام المعموله ومصنوعه بالديجيتال اللقطه فقدت الى حد ما تاريخيا الاستقلاليه نتاعها. هذاك علاش معناها هل هذا متاتي من علاقه عندك بالسينما نتاع معناها الارجنتيك، والا ما عندهاش علاقه تماما بالمواضيع بالمساله هذه؟ حاجه في ذهنك انت وكاو؟ في ذهني ما عنديش حتى علاقه اسكو يعني طريقه الصنع في حد ذاتها. هذا بالنسبه لي انا، من بعد ما نعرفش معناها وقت اللي اللقطه انت كي تخدمها تصنعها يعني في الديكوباج تكنيك اللي تري بريسيز في الديكوباج. لا ماهيش، ما عمرها ما تكون يعني ما عمري ما نكون تري بريسي، يعني يكونش في حاجات لازمهم تحضير يعني بريسي، خاطر مربوطه برشا، يعني مربوطه برشا دوتخ ديبارتمون يعني اما جينيرالمون نعرفوا باش نبداو لهنا، من بعد نعرفش نبدا هكا الفوق شويه لوطا شويه، هذاك يعني سور بلاس مع ليكيب وكل شيء. ما نحبش نبدا بريسي برشا، خاطر نعرف اللي مانيش باش نخلطوا يعني ديما فما بعد سا سيغ كوا انك تكون بريسي على الاخر وتجي باش تو اكزيكوت يعني الحكايه. اما نعرف فانا بحر باش نعوموا كيفاش باش نعوموا، هذيك حاجه اخرى. ابار حاجات لازمهم يتحضروا بالكدا، خاطر لازمهم يتحضروا مثلا يعني مثلا كيما اللي كنا نحكيو على البلان تاع طلامس، ايوه اللي هذاك نتاع من الجبانه حتى للغابه. يعني ديجا انه انسان عريان يجري فوق القبوره في حومه في حمنلف، يعني لازم تحضرها بالكدا، يعني معناها تمشي تعرف بالضبط وين. صباح بكري يعني مشينا، اللقطه طويله على الاخر، كيفاش باش معناها هذوما كلهم تحضروا بالكدا. ما نجمش نجي نصورها هكاك، فهمت. نعرف اللي فما يعني نعرف اللي فما باش يصيروا لنا تعطيلات، باش يصيروا لنا دي سوربريز باهيين دي سوربريز خايبين. في الاخرين نتعاملوا معاهم. هذايا معناها كان له البروديكتور يدخل ولا لا؟ معناها لا مش بروديكتور، هي فكره انه باش نسهلوا الصنع مع بعضنا، فهمت. مش حكايه بروديكتور، راني قلت لك خاطر عندي لي دو كوتي هذوما ما ندخلهمش في الخدمه، مي نعرف انه كان انا مخرج باش نسهل يعني باش نعطي الماكسيموم من المعلومات للفريق، سيكو الخدمه باش تمشي اكثر واسرع، ونجم نزيد نصور بالك شي حاجات اخرين يعني نربح يعني. مي جوست
كيفاش تبدا اورجانيزي باش تصنع بالكدا هكا مش مربوطه برشا بالفلوس ولا مش بالفلوس، كيف نكونوا خاطر افيكاس. الغرابه يعني حاجه الغريبه مش كلمه كبيره ياسر. يعني كيفاش في نفس الوقت يعني معناها فما حاجه كي معناها كي دو لوردر دو لانتويسيون، معناها حاجه معناها تلقائيا من عندك تخرج تلقائيا، يعني في ذهنك لازمها تتعمل هكاكا، وفي نفس الوقت فما انتباه كبير لمعناها قدرتك وقدره الفريق على معناها صنع او انجازك. معليش غريبه، تظهر لي مش غريبه، انا تظهر لي حاجه عاديه، يعني انك فما برشا انتويسيون، مي انتويسيون يعني ولا كيفاش يقولوا امبروفيزاسيون اسي كونترولي. يعني قلت لك معناها اليوم باش نمشيو من لوتوروت من تونس للحمامات، عارف، اما كيفاش باش نمشي هذيك، نمشي على اليمين، نمشي على اليسار، نمشي في الوسط، نعرف روحي من بوان ا لبوان زد باش نخلق، مي كيفاش انا مع بعضنا. وذاك علاش كي نخدم يعني مع اكثريه الفريق فما برشا كيفاش يقولوا راكورسي، فهمتني، يكون نحاولوا نتحركوا الكل كبدن معناها، فهمت، مش انا نهرب بهم ونعوجهم ونخليهم ورايا، لا، لازم نمشي مع بعض. هذاك علاش متمسك بنفس الفريق؟ متمسك خاطر محليهم، معناها نجم نلقى فرق اخرى. اما يعني باش ننتقلوا لحاجتين اخرين في نفس الوقت، نحكيوا على الفيلم تاع البارح. هذا حكيت على المشهد واللقطه، هو على المونتاج ما بين يعني الفيلم طلامس وما بين اغورا، انه اللقطات اقصر. مع في الفيلم الاخر، في الفيلم الاخر اللقطات واضح انه في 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 طلامس لقطات طويله، واللقطه هذيك معناها بالذات هي شاهد على الكلام اللي نقول فيه. وفي الفيلم هذايا الاخر من ناحيه معناها منذ بدايه الشريط، يعني اللي معتاد اللي يعرف الافلام تاعك يلاحظ فجاه انك تنتقل بسرعه اكثر، مش بسرعه معناها بصوره في المطلق، يعني بالنسبه للفيلم السابق من لقطه لقطه من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه الناس تتكلم اكثر، يعني الحوارات يتكلموا حتى في الافلام الاخرين يتكلموا، اما الشخصيه الرئيسيه في طلامس ما تتكلمش، اما الاخرين يتكلموا كي يبداوا معاه يتكلموا، ولا البوليسيه يحكي، ولا شويه هي حوارات، هو ما يتكلمش، هو يتكلم بعينه، يتكلم بصمت، ويحب بصمت، يحب بعينيه وبصمت. دونك معناها في نفس الوقت اللي لاحظته انا مع الابقاء على التركيبه هي نفسها في الفيلم، هذه اللي قلت الفاس والامور تتقلب وتتبدل، والغيابات والى اخره، وليترو اتسيتيرا. لكن في نفس الوقت الشيء اللي تتغير في الفيلم الاخر، حاجه من الحوايج، هو كونه المونتاج نوع اخر، يعني فما معناها دي بلان بلو كور، وفما بلوس دو بارول، بلوس دو ديسكوسيون. كيفاش تفسرها هذه؟ خاطر فيلم واحد اخر ديجا، يعني عنده كيفاش عنده الروح نتاعو، كيفاش يعيش هو. وما في مثلا اغورا ما فيهوش يعني حكايه انه فما الكوبيور في الوسط، بالعكس متخلطين الحكايات. اللي حبيت يعني نجرب اكثر حاجه تظهر لي جبل بالنسبه لي هنا تخوفني هي الديالوج، يعني لازمني نجرب بالحق، ولو اكثر فما اكثر ممثلين، يعني الفيلم تطلب هكاك ديكو، يعني المونتاج ولا كل شيء يتبع النفس نتاع الفيلم هذاك، هو طلب هكاك الفيلم، يعني يظهر لي طلب هكاك. لا هذا هو باش نفسر خاطر ما سديتش حاجه واحده مثلا، أنا باش نزيدوا نقدموا، يعني الفيلم هذايا ما جربتش حاجه برك، جربت صحيت في الفيلم الاخر هذاك، حتى انا بعد ما كملت قلت حقني في عقلي، يعني ولو عندي اكثر، ولات الحكايه بلوس ما بين ظفرين لينيير في يعني في السيناريو، ممثلين اكثر وديالوج فريمون، يعني حليت خاطر حبيت تتسكر حاجه ولا تحل حاجه اخرى، هذاك علاش يظل لي نحب نتعدى شويه، معناها السينما تهمني تخي لارج، يعني مانيش يعني نجم نمشي من دارك نايت حتى فهمت، يعني افلام يكون نحب نجرب، يعني نحب نجرب حاجات،
سكرت هي ما فورسيمون، اما مازلت ما فما برشا حاجات مني انا ما امبوسيبل باش نخرج من جلدتي يعني. يقول حبيت نجرب نحاول نكتب يعني اكثر ما بين ظفرين بلو كلاسيك مع ديالوج ممثلين كيما قلت يعني سي ان فيلم تاع ترانزيسيون يعني اللي يخش عليه خاطر باش نتعدى. صديقتنا نصاف البارح تتحدث على الاورشون وتقول الشخصيات يدخلوا من معناها نتفاجئوا احيانا معناها حتى في الاخراج يعني معناها يعني ما خارج الحقل ديما عنده قيمه كبيره ويكون هو معناها منبع لحدث باش يصير من بعد نشوفوه ولا ما نشوفوهش. مش هذا الموضوع. لكن انا هذه المساله هذه ظهرت لي هي بنفس هي لكن بطريقه اخرى. لو ترو اللي نحكيو عليه au lieu de utiliser un trou tu en as utilisé plusieurs dans le film. معناها الفيلم بكله تروي فهمت كامامبير الفيلم هذا تاع وفي نفس الوقت معناها الحاجه الجديده انه واللي مربوطه بالفيلم هذا انه هو كانهم 3 افلام في فيلم ساعه يعني هي لونكيت هي نفسها يعني البحث هو نفسه لكن ثم 3 مراحل. ثم مرحله اولى ترأسها شخصيه، المرحله الثانيه تترأسها شخصيه اخرى، والمرحله الثالثه تترأسها شخصيه ثالثه. معناها عمار صديقنا مجد مستور معناها يجي في المرحله الثانيه كانه باش نبداو في فيلم اخر. ودادا اسمها الدكتوره العيوني وقت اللي تظهر زاد كل وين تظهر الشخصيه تظهر بطريقه داير يعني بطريقه قويه جدا كانه بالضبط معناها يزيتي دون لو اورشون ومن بعد يدخلوا في الفيلم يواصلوا طبعا الشيء اللي موجود لكن يواصلوه بطريقه اخرى. فهمت معناها وهل خاطر قعدت نخمم انا اون تيرم دو شيفر قلت لو شيفر 3 اي كوميم ان شيفر اكستريمون امبورطون دون سو فيلم. الثلاثه موجوده مش فقط في اولا 3 شخصيات اللي ضاعوا واحده وثلاثه ضاعوا في وضعيات مختلفه 3 شخصيات يجيوا معناها في الفيلم معناها يبحثوا 3 اجناس سينمائيه انا شفتهم في الفيلم. ثم فيلم بوليسيي معناها دو ثريلر وفما ان فيلم فانتاستيك فما جانب هكا وفما ان فيلم سوسيال معناها خاطر الموضوع موضوع اجتماعي وسياسي معناها بالدرجه الاولى معناها بالمعنى الاول للكلمه. فمعناها قعدت نتسائل انا على حكايه 3 ممكن انت وقت اللي تكتب طبعا ماكش باش تقول نعمل 3 ولا 3 حاجات ولا كيفاش تفسرها المساله هي؟ ما تفسرهاش ما عندكش تفسير. لا. وكيفاش تفسر معناها فجأة كثرة الشخصيات لأنه عادة ديما ثم شخصية واحدة اللي ما حبيت نجرب. حبيت نجرب يعني ما دام عندي النجم نحب نجرب. حبيت نجرب شخصيات أخرى. داير يعني فما برشا مشاكل يعني في وسط الفيلم هذا أمور يعني امور كتيبه في السيناريو ولا في حاجات مي خاطر حبيت نجرب ما دام نجم نجرب خلينا نجرب. خاطر الاخرى ولات لي زون دو كونفور يعني نخرج منها. معناها كملت منها ويزي 10 سنين نعمل يعني حتى بالنسبه للحوارات ايضا ما نعرفش. لا الحوار لا نجم ترجع نرجع ونقعد في نعرفش. خاطر اللي فهمته من كلامك احيانا وقت اللي تجاوب على مساله خاصه نرجعوا له مساله التراث او باش نعطيو الكلمه للجمهور مساله التراث ومساله اللغه والكتابه والكاليغرافي لانك عندك غرام وعندك وحسب ما فهمت انك معناها عندك شغف بالجانب المرئي للكتابه العربيه منه للصوت. فهمت ذاك علاش معناها من قبل منه ولو في الفيلم الاخر فما معناها قدمت اكثر في حكايه
في حكايه الكاليغرافي، خاطر بالنسبه للكلامس موجوده امام كتيبه عاديه عادية. طبعا هو مربوط بالكوتي فيزوال، خاطر انت سينمائي وعندك سو سون دي زيماج كوا، ولا لونغ سي اون ايماج معناها ميم كونت لي بارلي هي معناها بالدرجه الاولى. هذه هي نتيجه الجانب البصري، لانه معناها في طبيعه الافلام نتاعك يعني الجانب البسيكولوجي ماهوش موجود، ما يهمكش تماما، معناها ما عندوش قيمه. بينما التواصل البصري، التواصل السنسوريال معناها الحسي أهم بكثير من التواصل مثلا الإيديولوجي ولا التواصل البسيكولوجي ولا هذاك علاش الكوميونيكاسيون ماهيش موجوده بكثره، معناها الحوارات موجوده مش موجوده بكثره، واللي تبدا موجوده خاصه بالنسبه للشخصيات الرئيسيه موجوده من خلال الكتابه البصري. يعني اللي هو ما نحبش نفهم انا في الافلام، نحب نحس بليتو يكون هذاك اش نحاول هذاك شنو نقترح يعني اللي احساس يعني مثلا مثلا معروف عند لينش يقولوا له افلامك نعرفش ابسورد ولا مش مفهوم، يعني يقول لهم شوف الدنيا قداش ابسورد يعني تو سامبلومون كيف نحكي يعني مانيش نقدم يعني في اطروحه ولا بالعكس نحاول نحسه نبارتاجيه في الليكرون يعني وفي الواحد كاهو بعد بلوس حاجات يعني مونتال يعني كأنها حاجه تبدا واضحه على الاخر مونتال وسنسوريال زين. نحسي على البدايه نتاع النقاش اللي كانت في نفس الوقت معناتها بسيطه وسلسه وفيها برشا دقه وعميقه في نفس الوقت. وبالنسبه لي هذيك هو الشكل اللي لازم تكون فيه كونفرساسيون. بالنسبه لي ça libère beaucoup خاطر ça nous change du dispositif. Donc ça libère. Merci لكم الزوز. باش نرجع لبعض الافكار اللي قلتوها واللي نخمم فيها بالنسبه للبارح واللي خممت فيها في علاقه بافلام اخرين، مثلا مساله الواقعيه وما يسمى 36 بالقضايا الاجتماعيه اي لو فانتاستيك ولا لو باسكولمون في سجل كتابه اخر. أنا يظهر لي في السينما التونسية حاجة جديدة، لكن هي قاسم مشترك ما بين علاء مثلا وما بين يوسف في أشكال. عند علاء معناتها مرتبطة بشخصية المهاجر وبالحرقة، عند يوسف فما حرقة أخرى. ويظهر لي احنا في وقت اللي التضاد ما بين الواقعيه والسجلات اخرى يلزمنا ننسبوه، وخاطر كي نخمو فيها مليح بالنسبه لي زاد لو فانتاستيك موجود في حياتنا. معناتها يسوفي باش ننظروا للحاجات بطريقه اخرى باش اي نقروا بوجود عالم اخر بيناتنا. ويظهر لي حتى نظرتنا للطبيعه اليوم وفي سينماءات اخرى ولات تاخذ بعين الاعتبار النقطه هذه. على هذيك عندنا مثلا بوان فيو تاع كاري فوالا سي بور ريفير للمساله نتاع السينما. معناتها ما عنديش سؤال، لما هي بعض المواصله لحديثكم في الحقيقه. والنقطه الثانيه متعلقه ونسمع فيكم اليوم على خاطر اخر واحد فينا عندي برشا ما شفتوش، ما عاودش شفتو، طلع نص عندي برشا ما عاودش شفتو، واليوم انتم رجعتوا للافلام اثنين فرجعوا لي دي صور. وانا الاختلاف ما بين زوز افلام الاولانيين والفيلم الاخر انه وانتم حكيتوا عليها اليوم وحكينا فيها البارحه لو ترو الثغره اللي في وسط الفيلم. هنا يظهر لي مملوس من الاول الفيلم، معناتها
خاطر في مثلا في اخر واحد فينا في الجزء الاول اي مجال او on appelle le territoire identifiable في تلامس كيف من الاول ومن بعد ننتقلوا المجال معناتها متخيل اكثر ولو ويقعد والحاجه اللي تظني مهمه برشا في افلام انه متخيل اكثر وحسي في نفس الوقت معناتها سي كونكري مش الايماجينير اللي حسيبه وفي الفيلم الاخر معناتها التيريتوار انا ظهر لي هكاكا انديفيني من الاول انديفيني وهذايا زاد عنده علاقه حسب رايي باستضافه كل ما هو زاد اللي هي موجوده في الافلام الاولى كل ما هو فن تشكيلي قبيله طاهر يحكي على شبهت بالسكولبتور انا يظهر لي فما عن كوتي انستالاسيون في الفيلم الاخر معناتها دو مانيير تري ايدنتيفيي يمكن خاطر ما بين نعرفش كرونولوجيكمون صحيحه ولا لا ما بين تلامس والفيلم الاخر اغورا فما انستالاسيون اللي شفتها في دريم سيتي يمكن هذايا معناتها يمكن نظرتي هي بينها متاثره باكتشافي لو كوتي انستالاسيون في خدمتي فقط معناتها الملاحظات اللي حبيت نعملها برشا يعني صحابي يعني دي زارتيست فيزويل ولا دي بانتر ولا اللي هو فورسيمون نمس انا شويه حاجات كيف هكا فورسيمون باش تحس في الفيلم هذا واحد ولا مثلا توا كي حكيت على يوسف يعني نحن اصحاب برشا انا ويوسف نعيشوا يعني مش في نفس المكان مي زاد نبارطاجيو برشا حاجات سكي نورمال يعني سي دي ديالوج يعني مثلا البارح ما نعرفش شكون قال البارح ولا انه البيرسوناج نتاع رامي اللي هو صاحب الكلاب البارح واللي يحرق الكلاب يعني يدفنهم ويحرقهم هو في فيلم يوسف هو اللي يعطي النار للعباد الاخرين يجبد النار يعني البارح برك شكون قالها معناها فورسيمون فما دي ديالوج يعني حاجه عاديه على الاخر. تفضل. يعطيكم الصحة كونفرساسيون الأسئلة نتاعي بخصوص فيلم الأولى السؤال الأول هو بخصوص اللون الأزرق معناها علاش اخترت اللون الأزرق بالذات ما عنديش فكرة الحقيقة. السؤال الثاني هو بخصوص الحيوانات الثلاثة اللي اخترتهم اللي هما حيوانات ثلاثة مكروهة في الإسلام. الحية الأحاديث نتاع الرسول كانت فيها على الآخر أنه لازم تقتلها إذا أنت ما قتلتهاش في الفيلم ثلاث كلاب اللي هو معناها حتى بعد استعملت صورة الكهف اللي هو في صورة الكهف ديجا الكلب معناها يبقى برا الكهف ما يبقاش داخل الكهف علاش خاطر نجس وفي نفس الوقت القرآن كسوة نص القرآن ولا الأحاديث نتاع الرسول ما تقولكش تقتل الكلب خليه حي على روحه جوست الملائكة ما تدخلش للدار الكل إذا أنت قتلت الكلاب ليش قتلتهم والغربية كيف معناها هي مكروهة يعني قتلت الكلاب والغربية وخليت الحية ليش خليتها الحية ليه ما الحية خليتها تمشي على روحها ومشيت ركزت مع كلب خاطر لحناش في طلامس كان موجود بطريقة يعني مهمة بيرسوناج مهم بالنسبة لنا وكان مربوط فترة مهمة في حياتي يعني الشخصية واول لقطه تبدا في اغورا اللي انا نخلي اللحناش هذاك يمشي ونبدل البوان دو فيو نتاعي ونمشي لزوز حيوانات اخرين من بعد يعني الكلب ولا الغراب اول واحد ورا كيفاش تنجم تدفن يعني معناها القابيل وهابيل يعني زاد نعش مكروهه في الاسلام ما خممتش فيها هذه يعني بعد علاش اللون الازرق خاطر شفت مره كلب ازرق في روبورتاج في التلفزه يا اخي قلت علاش ما نعملوش هذا هو تو سامبلومون فما شكون جاي مثلا قال لي الجمعه اللي فات الهم الازرق هذا يكون نجم معناها نجم يعني بكل صراحه انه قلت علاش ما نعملش ونعرف انه باش يسالوني علاش اللون الازرق وعلاش علاش ما نعملش كلب ازرق كهو. السؤال الثالث هو بخصوص اللغة العربية أنت معناها استخدمت لغة القرآن معناها استخدمت صور قرآنية واضحة صريحة وكل معناها استخدمت اللغة العربية في البري مودرنيتي ومن بعدها ديالوج معناها
بسيط على الاخر. دونك علاش معناها اخترت انه علاش معناها اللغه كانت بالطريقه هذيك بسيطه؟ يعني علاش ليه يعني ما حسيت انه الحوار يعني اللي صار بين الحيوانات باللغه العربيه كان بسيط برشا معناها. ممكن هكا تتصور كان لازم يكون مش ينجم. هي هي بيان سور هي ينجم يكون خير بالدارجه تقصدوا العربيه اخرى من ارفع بعربيه بلو يعني بلو كومبلكس يعني بلو مش كومبلكس خير كي الادباء يتكلموا مثلا. الحيوانات اللي تتكلم بالعربية الأدبية هذاك شوية يذكرنا بكليلة ودرنا في كتاب كليلة ودرنا لابن المقفع. الحيوانات يتكلموا واحنا كل معظمنا اللي درسوا العربية معناتها بتخصص يعرف هذا، ولذا ما راهيش حالة حقيقة معناتها ما راهيش مشكل في شيء. وحاجة أخرى مانيش باش نطول زادة، القراءات راهو نتاع المتعلقة بالنص الديني فما قراءات متعددة وفما التأويل. ماذا بينا ما نحصروش في معناتها في قراءات واحدة ولا أنا في رأيي الكلب في أهل الكهف البرري لأنه بس ما يجيش هو معاه من الداخل هو معروف بالوفاء ومعروف باللي يرد باله على الصمات اكسترا. دونك نحاول نوسعوا شويه من قراءاتنا باش نجموا نوفقوا بين مثلا الثقافه الادبيه والفن في بلاد معينه كما تونس. J'aimerais parler de la bande son. Je suis là. عسلام. Bon. La bande son est assez riche et hétérogène. Il y a du vent, il y a l'aboiement des chiens. Et j'aimerais savoir comment tu as pensé l'aspect sonore. Comment tu l'as préparé? يعني اعطيته القيمه نتاعو يعني نحاول يعني الموندو اللي نشوفوه يعني ينجم يكون عندنا عليه فكره اكثر كان نسمعوا برقديه شنو ينجم يصير يعني لوطه ولا الفوق يعني معناها كيفاش خدمته يعني خدمته مع ليكيب مع ليكيب نتاع الصون نتاع والموسيقى. مي الحاجه اللي قاعد كل مره نحاول اني انا نزيد نخدم عليها اكثر هي توسكي الكولون سونور يعني الصون في حد ذاته اللي هو عندي مثلا انا صديقي يقول على يعمل خاطر ديما جماعه ليماج هما يعني فهمت يستخالوا يعني خاطر نحن نهار كل بومباردي بليزيماج يعني مي الصون اللي بلو اخطر يظهر لي يعني بلو كيفاش ينجم يدخل لك كيما البرد يعني في انسيديو. اي دو كو كيفاش خدمته بالضبط يعني تحب نقول لك Comment tu l'as pensé كون aussi? بلا خدمته فما برشا يعني فما بوكو دو نوت يعني تكتبوا فما برشا حاجات تسجلوا في وسط التصوير فما خدمه كبيره من بعد في كل ما هو مونتاج الصون والميكساج وبتيتا بتي يعني بدا مي حتى الافلام الكل نتاعي يعني هما يعني يقولوا صامتين ولا ما فهمش ديالوج مي الصون مهم برشا فيهم يعني يخليك تنجم لور شون ولا لور كادر ولا لور اصلا الحكايه بالصون يعني تتحرك اكثر. ديكو نعطيها قيمه برشا يعني البون صون. من بعد صاحبي هذا مثلا يعمل كومباريزون يقول لك مثلا كي تعمل اناغي في ليماج تقف تولي فيجي كي تعمل اناغي في الصون ما عادش فما كان نيون ما عادش فما حتى شيء. ديكو نيون نقولش عليه ترو نوار تنجم تهرب بيه وين تحب يعني. الصون يظهر لي يعني مش اقوى مي لكن عنده يعني بوتنسيال كبير برشا كو ليماج يعني وهذه حاجه كل مره قاعد وذني راني فيها بشويه قاعد نحب يعني نحب نعطيه اكثر قيمه للصون. بعد زاد سا ديبون كيفاش تتفرج على افلام يعني كان تتفرج في صاله يعني خايبه ولا في دي كونديسيون خايبين مش باش يجيوك فعلا فما برشا حاجات ما نسمعوا البارح ما سمعناهمش مثلا في الحمراء ولا في ريو ولا مي بون هذيك مش حاجه اخرى.
شنو شوية وقت خاطر je suis fan de ce monde-là اللي هزمني في الفيلم هذا ولا الأفلام اللي قبلهم. Et je vais rebondir على الإدخال pour évoquer une analogie, une sorte d'analogie ما بين des références اللي أنا نعرفهم جيماجين الناس الكل تعرفهم. كيما مدام قالت دونك لهنا نعاودو نشوفو les vestiges de المقافة de la fontaine donc vis-à-vis des fables et de la perspective اللي تتحل à travers le point de vue des animaux ou de n'importe quelle autre espèce. Il n'y a pas que les vivants et les êtres humains et les animaux, on a aussi le point de vue énergétique des plantes aussi, donc analogie. Je vais rebondir sur la Trinité, le 3, je vais aller à Sita al-Bekri, que je vois déjà la tête à film, vu que c'est le troisième film aussi à Gora. Donc 3 films, 3 genres, 3 personnages, 3 mondes différents qui sont automatiquement liés. Et je trouve que vous êtes à Matrix et le rapport avec la réalité, et puis pas que la réalité, mais comment on peut analyser un monde véridique ou la vérité dans un réel flou. في Matrix عندي séquence favorite نتاعي déjà يعمل un point d'arrêt في الإيماج في ماتريكس دوليني على الكتاب اللي حل اللي في وسط الكاسيت. C'est un livre de Baudrillard, اسمه Simulacre et Simulation. Donc هنا bien sûr نرجعوا لعلاقة الواقع بالواقعية كما قلت سيدها بكري. Donc c'est une simple analogie. Ça nous pousse réellement à réfléchir autrement. Est-ce que je me base sur ce que je vois, ce que j'écoute, ou à elle, mon imaginaire. Il y a un petit espace dans tous les films, principalement celui-là, un espace à réfléchir. C'était un voyage émotionnel ou sensoriel, mais c'est également, je trouve que c'est un voyage introspectif. Enfin, celui qui va réellement regarder le film. أنا بعد ما خرجت من أجرا أفلام آخرين ولا ماتريكس وكل je suis sortie avec un sac de questionnements sur qui nous sommes et où nous vivons وعلاش وكيفاش وكل les 5 pourquoi نتاع الصغار اللي يرجوك بهم وقت يدخلوا يسألوك على سؤال etc. هوني juste une petite question على les revenants. J'ai estimé que ce sont des traumas refoulés, ou des pensées refoulées, ou un historique héréditaire commun, social, on peut le qualifier de plusieurs manières, mais refoulés, il y a un de kharjou à travers ce rêve, ce monde onirique. Voilà. Les 3 revenants, juste ناخذ الحكايه الاولى يعني اللي هما حاجات يعني في الماضي ما تفضوش يعني بالنسبه لي نحن ما غير معناها اللي يحرقوا ويذيعوا في البحر ولا اللي تقتلوا ولا نعرفش ولا اللي تهرسوا في وسط الماشين نتاع الخدمه يعني كيفاش المهمشين كما نقولوا لي زوبليي واحد اللي فوالا كنكملوا حياتنا مادام هما يلزون ديسبارو ما عادش لهنا كنكملوا حياتنا ومن غير ما نريقلوا معنا من غير ما نفضوا معاهم. كيما تقول انت مبنيه على راس كلب يعني ما باش تعاود ترجع لك على مومون باش تعاود ترجع لك في وجهك يعني فهمت نظرك معناها ظاهره الحكايه. وانا اتفرج امبارح نشوف في دي بلان اللي كانوا ابستري ولا ترى اصغر مومون قبل ما يظهروا كل السيكونس اللي كلها عينين زرق ولا بلان نوار وجوست خط احمر هكا بتعدي في افلام ديما تعمل حاجات هكا دانكو عندنا نيون ولا عندنا كيفاش خليتهم انا حطيتهم عند بلاصتهم. لا حسيتهم خليتهم هو البلان ذاك اللي فيه الخط الاحمر والكهرباء جاي معناها فما حس كهرباء مي خاطر بكري وانت تحكي على الصون ما نعرفش علاش طول رجع لي البلان كان عندها علاقه بالصون برا حتى انا مش عارفه علاش
خلاها للنقاد. لا خلينا ما نعرفش، حسيت اللي البلون ذاك ما نعرفش معناها عجبني وكل شيء، هو هي كرهبه جاي يعني، ما هو صوت نتاع كرهبه قاعده تمشي يعني، ذاك اليوم نتاع كرهبه. بعد بوتيتر ذاك الخط الاحمر اللي سايب باش نتعداوه يعني، فهمتني يعني في الوقت هذاك جيت الدكتور العيوني وسي باش نتعداو اخر خط احمر في وسط الفيلم، ابار انه فيزوالمون عجبني. هو جست لوجت عليها الحقيقه شكون دكتور العيوني ما لقيتهاش. العيوني العيوني خاطر معناها ولد عامل فيه دونك تونس 7 نتفرج كان في اسبوع بالرسمي رجعت لوجت عليها ما لقيتهاش. لا ما فماش، اما ماهيش موجوده بالحق. موجوده كان في الفيلم تاع علاء، موجوده كان في الفيلم تاع علاء. قريت تونس 7 قلت ممكن ان هي واحده شخصيه. لا اي لكن سؤالك ربما عنده معنى، على خاطر فما لقطه يظهر لي من بالنسبه للافلام الاخرى ما ممكن نسيت انا الوحيده اللي هي معناها دوكيمون دارشيف، لكن الاجتماع معناها اختلف. عرفت اللقطه فما في التلفزه اي ما فماش شيء، ما عملتش في الافلام الاخرين ها، ما عملتش وذاك المومون بريسك الوحيد اللي نعملوا فيه يعني نعرفوا المكان يعني، فانا وقت صايره الحكايه. وعلاش مثلا برشا في الليكيب قالوا لي علاش تونس 7 يعني، علاش تحط ديزيماج مش تونس 7 ماش يظهر لي مازلنا بلوكي في اللحظه هذيك. ما هذا حسب يعني ما فاضيناهاش من وقتها. يكو حبيت تونس 7 كنت نجم نحط مثلا عايش انا النهضه ولا درا شنو، يظهر لي المشكله قبل واحد مازلنا واحدين في غادي، المشكله الكل غادي. خاطر انا زعما عملت كيفك مش من بعد قلت لا هذه قلت هذه موجوده بالحق، خاطر استما جات من بعد تاع التلفزه ويحكيوا عليها كانها معناها حاجه واقعيه. مي سكيت انتريسون هو الرجوع للواقع معناها في اللحظه هذيك، بينما الفيلم كله كما قالت سهام يمشي مع مرور الفيلم، نمشوا من المحسوس الى المجرد معناها بلو اون افونس بلو سا ديفيان ابستري معناها حتى معناها سينمائيا معناها وانت بيدك قلت حتى في المونتاج نفسه معناها زدت حاجات اللي ربما تكون عندها علاقه بالتجريد اكثر منه La séquence des chaussettes, c'est une séquence qui m'a... C'est une séquence ovni que j'ai beaucoup appréciée. فكرتني ما عرفتش je me suis identifiée قبل يظل on est de la même génération. Le jeu des mains avec des gants. فكان قبل dans les dessins animés يفتح لي سمسم والحكايات هذوك. انما دابا تحكي لي شويه كيفاش خممتها لا سيكونس دي شوسيت. ما كانتش مكتوبه بالكل هي، ما كانتش اصلا بريفيو باش نصوروها في التورناج. نهار اللي صورنا كمان بكري وهي اللي صور يعني السيكونس اللي صورناها هذيك السيكونس نتاع لوميير نوار وهما يحكيو يعني باش شنو باش نعملوا توا كيما تفهمنا باش نعملوا باش نغموا الحكايه باش نزيد اكثر نونفونسي يعني الكلو انه يزيدوا يكملوا يعني يتمانيكوا يعني ولاو اصحاب ولاو فهمت يعني اصحاب طل عليا وكيفاش وشنو نعملوا كلهم بساقين يعني ما يزي باش يغموا الحكايه يزيد يكملوا ولاو قولش عليهم ما عادش ما فماش حتى مشكله ونرجعوا كما قبل وجونا باهي وطل عليا في العاصمه يعني تمينيك على تمينيك فهمت يعني زوز يتمنيكوا على بعض يعني مش زوز يعني الاربعه هذوكم قاعدين يتمنيكوا ويزيدوا يتمنيكوا بقلة عليها رجعوا ولا ما رجعوش. المهم انا جونا باهي نحن اللي قاعدين نقرروا شنو باش يصير. بربي على عمر باش مريض باش مريض عنده كراتير كاتاراكت ولا كاتاراكت هما الكلهم هي كانت مرضى 3 مرضى هي الفكره انه من الاول ما ظهرتش بالقدام بعد خاطر
انه اللي كات بيرسوناج كل واحد ديجا ملعون، عنده مرضى. البوليسي عنده ضيق نفس. طبيب امين كان عنده نورمالمون ديما صوت في وذنيه ما تخدمتش بالكدا. الاخر عنده كاتاراكت والطبيبه عندها كونسير. يكون يعني الاربعه هما ديجا وكل الفات اللي يعوم يعمل بان في الثلج ما عندها علاقه بالكاتاراكت هذه. لا كيك هو يعمل كما انت تعمل قهوتك الصباح، هو يعوم في الثلج. ما عنديش علاقه. وي تفضل. وي نصاف. لا انا في علاقه بالكونسير والمرضى مثلا حركه هي ما تنجم تتكلم كان ما تنزل على كان ما تسكر. كان ما تسكر. في نفس الوقت معناتها كيف عملت اكسترابولاسيون على حكايه الكلام في الفيلم هذايا، خاطر هو الكلام الكل عنده كوتي ميكانيكي روبوتيك. ظهرت لك الحركه هذيك تخش عليها تعبر زيدا على طريقه معالجه الكلام في الفيلم هذايا، خاصه انه الافلام الاخرى معناتها ما خدمت معناتها ازحت فيها الكلام قدر الامكان. اول مره البارح حضرت الفيلم ما حبيتش نقرا عليه حتى شيء، ما شفتش التيزر ولا حتى شيء، وصراحه ما كنتش متوقع اللي شفته بالكل. معناتها كانت مفاجاه كبيره برشا. دونك ديجا حتى في وسط الفيلم قلقت ياسر وما فهمتش معناتها جاي ماشي في بالي كيما الافلام اللي قاعدين يطلعوا توا سورتو توا فيا بوكو سورتي فيلم. معناتها حاجه صدمتني معناتها بارابور لي زاتونت نتاعو. دونك حبيت نسالك ساعه اول حاجه، وقبل سمعت اللي هو فات جاتني الفكره اللي هو سي اكسبيريمونتال وديري حاجه تعملت في لابوراتوار وابارامون سي سا لو جون. معناتها انا مانيش برشا راني شويه معناتها ما نحبش تحط في كادر معين، ولكن جافي لامبرسيون بوتيتر سي هكا اون ديري حاجه قد تعمل في لابوراتوار. دونك بروبابلومون باش نعاود نشوف الفيلم مره اخرى باش نحاول نفهم شنو حبيت توصل. فما سؤال ديجا، هل انت على هكا حسب ما نشوف حتى في الاتيتود نتاعك وطريقه الاجابه وكل شيء، اسكو انت ان طونك بوركوا فو فيت دي فيلم، اسكو جوست تقربيها هكا في مخك بوركوا با، والا انت معناتها شنو هي العلاقه اللي تحب تحطها ما بينك انت ان طونك كرياتور ان طونك ارتيست والمتفرج، والا vous vous en fichez معناتها كورديالمون. معناتها اسكو انت تلوج بالرسمي اللي المتفرج كي يدخل لك يكون ملل ما يكونش مرتاح، ما تنجمش تكون مرتاح وانت تتفرج معناتها على الفيلم نتاعك. واسكو انت تعمل في الفيلم معناتها تقول والله انا نحب نعدي فينالمون نحب نعدي ميساج، ولا جوست هكا حاجات تقليعات ديسولي هكا ديزيدي فول جابوا في مخي نحب نعمل حاجه. هذه اول حاجه. دوزيام شوز سي معناتها سو كوتي لا معناتها نجم يكون ريفولتي بارابور معناتها او كوتي معناتها براتيك دو لا شوز. اسكو تروفي كو معناتها بارابور لا ديستريبيسيون بارابور لاكوي تاع البوبليك معناتها كي تعمل حاجه مش بالضروره مفهومه ولا مش بالضروره كوميرسيال وما زلت تكمل معناتها بارامون فوز با فوتر بروميير فيلم، كيفاش تنجم تخلي فما كونتينيتي اللي انت معناتها كمان بتاعك نعرفش ابخي الارادات نتاعك الافلام نتاعك كيفاش سي معناتها فما سور لو بلان معناتها بالنسبه ليك معناتها بينيفيك والا لا. وهذه حاجه. دونك شنو الثالث شوز سي لينا برشا معناتها الميديا نتاع صورة الجامعة تعاودت برشا والصوت نتاع لابيل دا بريير en même temps حاجة بارادوكسال اللي هو الإمام نتاع سي ان انسيان كولابو ابارامون دابخي سكو جي كومبري خاطر قبل كان يخدم معانا وكذا كذا. دونك نرجعوا زاد الحاجة اللي نحكي عليها سي طارق قبيله الكاليتي معناتها شنو اسكو ما بين شنو اللي لازم يكون وشنو اللي كاين، والا حبيت تدخلنا في معناتها كيستيونمون واحد اخر، وعلاش معناتها علاش جبت الكوتي هذاك معناتها سكو سي كوتي
اسكو معناتها لازمنا نمشيو للدين باش نلقاو اسئله ولا بالعكس بلوتو اجوبه ولا الاجوبه ما نلقاوهاش في الدين. و dernière question c'est justement البيرسوناج اللي كان في السبيطار وقتها جاب الخبر نتاع الموت، انا الحق ما عقلتهاش يعني ترى هذيك هي دكتور العيوني والا حد اخر، والفات اللي هو معناتها الخبر نتاع الوفاه نتاعها الى ايتي انه اذا هي فعلا الخبر نتاع الوفاه نتاعها الى ايتي انونسي alors qu'elle était toujours vivante. Est-ce que c'était des personnages نتاع الدكتوره والا لا؟ والا حد اخر؟ نبدا نبدا بالسؤال الاخراني اللي هو لا مش دكتور يعني فتحي هو الواحد البوليس الاولاني. اما برشا سالوني برشا قالوا لي راهو ما خاطر تلمون تبدل فيزيكمون، قالوا لي اسكو هو الطبيب يشوف في روحه يموت ولا مش انت معناها. قبلك برشا سالوني السؤال هذايا. انا كي شفت الاكسجين ديجا ديريكت جا في مخي فتحي خاطر لي ازماتيك وكل شيء، من بعد كي شفت وجهه قلت لي زعما هو نفس الممثل هو نفس الممثل ما كانش واضح. اما هو ذاك فتحي يعني بارابور للبيرسوناج هذاك. والسؤال الاول علاش نعمل في هذا الكل، خاطر نعتبر روحي كواحد كيما تقول انت كبارازيت في وسط البيزاج ذا الكل. بالنسبه لي انا اللي نحب نعملهم كافلام نحبهم يبربشوا لوغدر ايتابلي شويه يعني. نحب نقولش عليه التابلو مزيان وانا جيت كيما الذبانه ودخلتوا بعض التابلو يعني. فورسيمون باش نعمل حاجات ما همش برشا في السياق العام يعني. فيهم زاد الحاجات نحب نعمل جو يعني. انا نعيش من السينما يعني. لازمني نبدا سيريو زاد فهمت. اما ميم طون لازمني زاد نعمل جو ونحب فوالا كيما قلت لك يعني. نعرفش ماذا بيا في الهم هذا الكل نجي انتم جوكم بي وانا نجي نبربشكم فهمت. هذا هو. من بعد انا ما حكيتش على الدين، حكيت على السلطه الدينيه يعني شويه يعني. مانيش يعني هي نوع من السلطه يعني كيما السلطه البوليسيه، السلطه الدينيه، سلطه نعرفش انا نتاع المجتمع يعني من استعمال الدين. اي والسلطه يعني في حد ذاتها يعني حاجه يعني حاجه ماذا بيك ديما تقلقها يعني تبربشها. ومن اخمج ما فما يعني ما نعرفش دينيه ولا سياسيه. ما نعرفش شنو السؤال الاخر. جاوبت على السؤال الاول انت. السؤال الاول والاخراني العائدات. نحاول ساعات عندي ديون في بلايص، مره فوق مره لوطه يعني ولا يعني كل مره كيفاه ماهيش ستابل ولا ماهيش بريفيزيبل يعني. ما يعني نتصرف سافا. اسكو انت اخترت ولا جاب بالصدفه ولا بحكم الظروف والا اسكو بالنسبه لك الخروج نتاع الفيلم معناتها في التوقيت نتاعو مناسب انت ولا لا؟ وقت ما حكينا مع الموزع يعني كانت الدات هذه عندها برشا يعني بريفو. مي ظهر لي ما نعرفش انت محمد صلح لي جوستومون ما نعرف معناها ما نعرفش وقتاش باش يخرجوا الافلام الاخرين يعني. اي معناها ما نكون هكا ولا محمد؟ vous nous donnez une bonne transition معنا باش نواصلوا بتاتر النقاش لانه ما تحدثناش على المجال. طبعا يبقى مفتوح للجميع مش لكن ثم اشياء ما معناها عمدا ما تعرضناش لها رغم اللي في الاجابات نتاع علاء في العديد من اللحظات مس موضوع التوزيع وموضوع الانتاج. ويظهر لي انا شخصيا معناها يظهر لي الموضوع يهم الناس الكل.
والمسألة هذه في رأيي أنا مسألة هامة في المطلق. طبعا فيلم يتعمل باش يتشاف وباش يتعمل يلزموا فلوس ويلزموا ماتيريال ويلزموا سوق ويلزموا قاعات. هذه معناها حاجة بديهية إلى درجة أن ما نحكيوش عليها، رغم اللي هي فيها إشكال كبير. هذاك اللي خلى مثلا طاهر شريعة الناس الكل تعرف دوره في تاريخ السينما وفي بدايات السينما في تونس. الكتاب الأساسي اللي خرج هو على التوزيع، مش كان الوحيد، وإنما من الناس اللي كانوا يعني المسؤولين على الشأن السينمائي معناها في البلدان، خاصة البلدان تاعنا، كانوا يعتبروا أنه موضوع التوزيع هو موضوع رئيسي أساسي حيوي، بدونه لا يمكن للمخرج ولا المنتج أن ينتج ولا المخرج أن يخرج. هذه من المواضيع أنا معناها خليتهم في الآخر معناها، لكن حسب رأيي أنا وجستمون محمد موجود معنا هو توي يحكي لنا على مسألة التوزيع، عندهم علاقة مباشرة بكل ما ورد في الحديث نتاعو، بالرغم من ما يمكن أن نتصور أن يكون النقد، خاطر الناس يقول لك تقبل الفيلم ولا نقد الفيلم ولا الإحساس نتاعنا ذاك ما عندوش علاقة. أنا نشوف فيلم عجبني ما عجبنيش، لا أكثر ولا أقل، سكر الباب. بالنسبة لي أنا شخصيا يعني حياة الشريط وجود الفيلم مربوط طبعا معناها حاجة، ودونك معناها معرفة الإشكاليات هذه مهمة جدا، ومهمة في علاقة بالكلام اللي قلناه، مش فقط في علاقة بمواريد وفيلم ذاك معناها قداش خذا دخل فلوس وقداش جمهور وإلى آخره. فبالمناسبة هذه حبيت فعلا نعطيه الكلمة لمحمد باش على الأقل من وجهة نظر، طبعا محمد ما هوش موزع عادي أو تقليدي إن صح التعبير، لأنه معناها عامل مدرسة سينمائية وسينيفيل ومولع بالسينما، ويعني معناها داخل في مجال الفن ماهوش تاجر. يعطينا مثلا فكرة على اختياره لي مثلا، هل لأنه الفيلم هذا بالذات لحد الآن معناها في أوروبا إن كان صحيح كلامي، ولا في فرنسا معناها بوتامكين هذا موزع معناها طبعا موزع يعني هامشي، موزع مش موزع كبير يختار أفلام المؤلف. المرة هذه ما اختارش الفيلم، معناها فما مشكلة في توزيع الفيلم. حبيت محمد يعطينا فكرة واضحة ومعناها وصريحة على الدوافع نتاعو اللي خلاته مثلا ياخذ القرار هذا نتاع يعني توزيع الفيلم. يعطينا فكرة على المسألة هذه، ومن بعد نحن نشوفوا على شنو اللي يفكر في الموضوع. انت تعطيتني فرصه ديجا باش نحكي على معناتها علاقتنا بالتوزيع اللي هي كما قلت انت ماهيش تقليديه، ونجم حتى نقول اللي احنا معناتها اون سي في با المانع هذه. انا ما نحسش روحي موزع، ما عندي حتى علاقه بالتوزيع. ابري بعد 12 سنه تجربه في التوزيع، معناتها نجم نقول لك زاد اللي توا معناتها هكا ديستريبيسيون فهمنا رواحنا اللي احنا زاد حتى شركه التوزيع نتاعنا ماهيش شركه توزيع بالحق. معناتها عمرها ما كانت عندنا نية باش نكونوا، خاطر هو شنو التوزيع؟ سي اون معناتها سي ان مايون دو لا شين كوميرسيال اللي هو يجي بعد الانتاج، واللي هو الاكزرسيس نتاعو واضح كيفاش تنجم تربح فلوس من منتوج ما عندك حتى علاقة بالانتاج نتاعو، يعني ما عندك معاه حتى علاقة افكتيف اون غادير ولا كوكسوس، ما فماش، ما عندوش أهمية كمنتوج، معناها ما عنده أهمية كان كسلعة اللي باش تحطها في السوق وتبيعها. وهذه طريقة نتاع التعامل اللي ماهيش مقبولة مع الأفلام، خاطر الأفلام خاصة معناتها الأفلام اللي ماهيش تجارية، معناتها خاطر كي واحد يعمل فيلم تجاري هو بيدو من قبل ما يبدا الإيماج نتاعو معناها هذيك الفكرة، معناها يعمل فيه سلعة باش يحطها في السوق. Mais par contre, là, on parle de films d'auteur. D'ailleurs, la notion, elle est mise à mal par le marché, خاطر ما يساعدوش.
لا نوسيون تاع فيلم دوتور يقول لك لا فماش فيلم دوتور الافلام كلها افلام ودرا شنو. احنا من البوان دو فيو نتاعنا اون نو با اكسبتي ليدي على خاطرنا قاعدين نشوفوا فرق كبير ياسر ما بين دي ماشين دو برودكسيون دو برودوي رونتابل اللي هو انديفيرامون ينجم ينتج كيما ينتج لك فيلم كيما ينتج لك بطاطا ولا فهمت مع كل احترام زاد البطاطا لازم برشا حب باش تنتج بطاطا مي ça n'a rien à voir avec une démarche de producteur de films d'auteur كيما علي ولا مخرجين دايرها ويوسف بحدانا معناتها الناس اللي الهاجس نتاعهم الاولاني هو الفيلم وهذيا نتقاسموها مع بعضنا. Donc احنا finalement c'est quoi notre définition vu qu'on ne s'identifie pas à la distribution, qu'est-ce qu'on est en train de faire? أول حاجة on a une responsabilité خاطر le circuit de distribution عنده une définition dans la vie d'un film, mis à part la définition économique, اسمها distribution. Et donc dans la vie d'un film, il y a un circuit de diffusion qui relève de la distribution. وهذا dans le système actuel on ne peut pas le remettre en question. معناتها إذا كان تحب أنت يكون عندك accès للصالات، إذا كان تحب تدافع على فيلم dans un territoire donné، يلزمك تتعدى بالانسترومون هذا لوتي هذا انديسبونسابل انكونتورنابل واللي هو زاد عنده برشا بوفوار اللي هو ديستريبيسيون. دونك احنا notre responsabilité c'est d'accompagner des films dans cette étape. معناتها هو فيلم بعد ما يتعمل ce n'est pas gagné. ينجم فيلم et on l'a vu شفنا افلام qui ont commencé à exister par hasard بعد ما تعمل الفيلم ب10 سنين وما اهتم به حد. Et ça te montre que la vie d'un film ne va pas de soi. C'est une fabrication qui m'a fait la fabrication du film en tant que production. C'est sa fabrication dans la vie dans sa rencontre avec le jury. Et donc, on est responsable d'un tronçon de cette rencontre avec le public. اللي هي المسؤولية سي كيفاش باش تساهم انت باش تصنع حياة الفيلم هذا. Et donc, on intervient dans une étape معينة ما عندناش علاقة بالرentabilité. Et on a trouvé un mode de fonctionnement اللي هو معناتها sur un nombre de films bien déterminé. فما أفلام باش يخلصوا على الآخرين الكل. معناتها on ne se pose pas du tout la question de la rentabilité. On a le même processus de distribution de l'aflام الكل. Bien sûr, معناتها أي observateur qui يغزر لها ينجم يرى اللي فما فرق ما بين فيلم وفيلم dans la sortie, mais nous à notre niveau il n'y a pas de différence. معناتها الفرق c'est l'effet boule de neige. خاطر quand on s'adresse au grand public كيما أنت تقول كلمة بالeffet boule de neige تولي عندها بلاصة كبيرة في معناتها sur la place. كيما فرد كلمة تقولها وتولي ما عندهاش بلاصة معناتها c'est le même processus en fait. C'est l'effet auprès du public qui fait la différence. Et d'ailleurs le public il fait beaucoup la différence et l'engagement du public معناتها السينما نتاعنا هذا ça implique un engagement من أول لآخر من الكرياسيون من الديفلوبمون للبرودكسيون للديفوزيون للكريتيك dans toutes les حتى معناها كان نحكيو على الكريتيك وانت تعرف خير مني تعرف فما حتى مارشي لا نتاع كريتيك لا نتاع حتى شيء معناتها on parle d'un engagement dans toutes les étapes de c'est de l'engagement, c'est de la passion, même y compris le public معناتها on n'est pas du tout dans la même logique que le commercial qui est معناها vendre du plaisir et de la détente et du confort pas du tout معناتها voilà نعرفش كان جاوبت على السؤال. الجمهور العريض كانت حاجة استثنائية معناها. لكن اليوم وهذا مربوط ببرشا حاجات خاصة بالثقافة التلفزية نتاع أفلام خرجت معناها تو جديدة وفما على الأقل 3 منهم اللي هم تو على الشاشات اللي معناها فعلا نجموا نعتبرهم بقطع النظر على أي معناها حكم يعني أخلاقي وإلا معناها حكم قطع النظر على أنه أفلام تجارية يعني تمشي بالكدا.
والسياق هذا يخلق وضع معناها خاص جدا، يخليني انا شخصيا اعتقد، هذا رايي، انه ما يمكن أن نسميه نحن راديكالية مقاربة على، يعني أو تفرد النظرة نتاعو أو خصوصية العمل نتاعو تكون أهميتها أكثر أقوى. لأنه مسألة حتى مملك يعني مفهوم السينما المؤلف معناها كان نستعملوا فيه قبل استعمال في رأيي أنا اكستريمون ابيوزيف، يعني كان نقولوا كل مخرج يعمل فيلم قبل ونقولوا مؤلف، خاطر ما فماش سينما تجاريه في تونس كلهم، علي العبيدي، نوري بوزيد، محمود بن محمود، اللي يجي يعمل هذاك كلهم مؤلفين يسموا. فكانت العباره مش هذاك هو معنى نتاع فيلم مؤلف جات في لحظه معينه، وماهوش نفس المفهوم اللي يستعملوه في مصر مثلا، ما يقولوش المؤلف، يقولوا مستقل يقولوا. فهمت؟ نحن دخلنا في سياق يختلف الان، يعني اقتصادي ولكن حتى ذهني في رايي انا، اللي يجعل فيلم كما فيلم علاء حسب رايي انا يكتسي بالضروره وبفعل هالتحول هذا يعني معنى اخر تماما مختلف ومهم جدا، يطرح علينا نحن تساؤلات ويفرض علينا بعض الرهانات، وعلينا كموزعين وكنقاد وكجمهور وكمتفرجين الى اخره، ويخلينا يعني الافلام كما في هذا الموضوع ما يهمش علاء، هو وقت اللي يعمل فيلم مش بيجي يقول لك فما ناس يعمل فيه فيلم تجاري، انا نحب نعمل فيلم ماهوش تجاري، هو يحب يعمل فيلم كما قال فسر. اما بالنسبه لنا نحن كمتقبلين مختلفين في رايي معناها المساله هذه، مساله السياق الجديد اللي ظهرت فيه افلام معناها يلزم يعرف واحد اللي ثم ناس تو تعمل في افلام باش تولي بعد مسلسلات، يعملوا فيلم معناها دون لا بيرسبكتيف باش الفيلم هذاك يولي بعد مسلسل، فهمت؟ والا مسلسل يولي فيلم. يعني نحن في سياق مختلف، وهذا ما نجمش ما يكونش عنده معناها علاقه معناها بتقبلنا للفيلم، خاطر نحن عايشين فيه المحيط هذا، ماناش معزولين. نحن الفيلم شفناه في الحمراء وتعدى في باتي، وش تعدى في باتي وتعدى في قاعات تاع سينما، ثم 12 قاعه يظهر لي سينمائيه خرج فيها من الفيلم، الى جانب افلام اخرى عايشين معاه. اي جوستومون معناها الموضوع هذا موضوع مهم جدا، معناها خاصة نحن مطالبين، أنا على كل حال نعتبر نفسي معناها مهني، معناها كناقد متابع الثقافة السينمائية، تابعين الثقافة السينمائية، أنه الجمهور يكون مطلع، خاطر ما عندناش مجلات ثقافية سينمائية، ما عندناش برامج سينمائية معناها كافية على كل حال، معناها اللي معناها تنير أو تعطي ألا تقدم للقارئ ولا للجمهور بعض المعلومات اللي تخليه يفهم روحه هو وين موجود وقت اللي يدخل في القاعة بتاع السينما باتي ثم 20 فيلم ولا 12 ولا كذا، معناها هو باش يختار فيلم هذاك ولا الفيلم هذاك، وما يعرفش يمشي يتبع الحاجة اللي موجودة، ما قراش 4 مقالات ولا 5 ولا 6 مقالات، واحدة في ليبراسيون، واحدة في لوفيغارو، واحدة في نوفيل اوبسيرفاتور، واحدة في لو موند، واحدة في تيلي رابع، واحدة في كذا على نفس الفيلم. هذا ما هوش موجود نحن عندنا في الشيء هذا، بينما الفيلم الاخر معناها مفروض موجود مع التلفزه موجود مباشره، يعني والوقع نتاعو كبير جدا. علاش قلت ابيراسيون محمد؟ Merci en tout cas pour l'analyse هذه، خاطر en fait ديما les problématiques de diffusion ما نعطيهمش بلاصه، معناتها سي لي بروبليم دي زوتر، انا راني نمشي نعمل كيف مش مشكل معناتها en général c'est comme ça que ça se passe, c'est pointu معناها ça n'intéresse pas le grand public. انت قبيله حكيت على la question des films commerciaux توا اللي قاعدين ياخذوا في بلاصه مهمه في السيكتور. هو الحقيقه راهو معناتها on s'y attendait عندنا برشا، معناتها احنا on a profité de leur absence momentanée باش نجموا on se développe، mais نعرفوهم باش يجيو، خاطر المشكله ما بين الفيلم الكوميرسيال والنون كوميرسيال
Et encore, c'est vraiment ce déclivage à prendre كل واحد personnellement à ses risques et périls et avec sa subjectivité. مش قاعدين نحكيو على des étiquettes معناها arrêtées, mais bon, الفكرة واضحة نتصور dans l'ensemble. Et le clivage il a commencé ملي تخلقت التلفزة وقت اللي d'ailleurs historiquement أكبر نكسة عاشها السينما هي وقت اللي تخلقت التلفزة. يعني الفي اتش اس والنتفليكس والحاجات اللي ريناهم بعد الكل والانترنت الكل سي كعك ما تحكي فارغه ما تفادليك ضحك ولعب قدام الضربه اللي كلاها السينما وقت اللي تخلقت التلفزه اللي هي سي اون بيرت دو بار دو مارشي كي ا ايتي irrémédiable. معناتها لي chiffres qu'on a vus au cinéma avant l'invention de la télé ce sont des records historiques que l'humanité n'a pas encore pu atteindre de nouveau. Et donc, en fait, qu'est-ce qui s'est passé وقتها? C'est que فما جمهور نتاع حاجة أخرى مش نتاع سينما. الجمهور هذاك التلفزة هزت نتاعها وكهو معناتها. Et là encore, c'est ce qui va se passer. معناتها احنا في تونس حتى لتوا مازلنا فردة ولقات أختها d'ailleurs ça a été le saint graal pour beaucoup de réalisateurs et de producteurs pendant des années. الطموح نتاعو أنه يعمل حاجة كيما فردة ولقات أختها. دونك هنا نحكيو على حاجه اخرى مش نحكيو على السينما ونحكيو على زيد حاجه باش ترجع لبلاصتها ولما ليها معناتها احنا سلفنا الجمهور هذا من عند التلفزه وتوا باش يرجع لها ما عادش باش يدور بينا نحن خاطر راني بتاتر اكزيجون معاه مجعول راسه نطلبوا منه حاجات صعبه هو يرجع. خاطر السؤال اللي ما تطرح العلاء ونعاود نسأل ولو سؤال يعني ما يتطرحش هو في الواقع ما نطرحه لأنه في ذهن عدد كبير من المخرجين. السؤال اللي ما تطرحها وقت اللي واحد يسأل يقول لك أخي شكون تعمل فيه الفيلم؟ ممكن تعمله للجمهور. أنت كي تعمل فيلم ما تخمم في الجمهور تعمل برشا ناس في العالم الكل موجود هذايا يقولوا له مي تو في فيلم بور كي تو في بور لو بوبليك ولا تو في بور توا. معناها كما لو كان هناك معناها اشكال في المساله. فانا سؤالي مثلا اللي نعاود نساله للعلاء باش يجاوبنا عليه ممكن بطريقه اخرى هو يحب يعالج المسائل بطرق مختلفه هو يعني وانت تعرف خاطرك باعتبارك صانع افلام موجود في المهنه بقطع نظر على الموقع نتاعك تعرف السياق وتشوف سياق ويبدو لي انك نتصور انك على الاقل ولو ما تشوفش الافلام هذه الكل تعرف اللي هي موجوده وتعرف اللي هي كيفاش معموله والممثلين وتعرف حتى ممكن معناها السؤال هذا كيفاش يتبادر لذهنك يعني في مساله معناها الجمهور هل ترى يتبادل لذهنك من البدء اثناء او بعد معناها صناعه الفيلم او تماما ما يتبادلش لذهنك اصلا وماكش تفكر اصلا في التفكير فيه؟ لا من كي نكتب ولا كي نعمل فيلم ما نفكرش في الجمهور يعني اول جمهور هو انا كي نبدا يعني سانسير مع روحي جيماجين انه ينجم يمس 10 عباد 100,000 عبد يعني هذاك هو يعني لونفي نتاعي والواحد يعني مانيش باش نكذب بيني وبين روحي يكون فما حتى فيلم يعني عنده عمل يعني مس 7 مليار دوات ولا قداش فما تو من عباد يعني اوكان فيلم ما فهمت انا فما اون ترونش باش تتفاعل مع اللي نعمل فيه طون ميو بعد مانيش باش نسكل يعني بعدين الافلام اللي قاعدين يصيروا يعني توا هذوما اللي هو هذيك هي السينما يعني من اصلها بدات كيف هكاك يعني يجي البروديكتور يحط فلوس والفلوس يعاودوا يرجعوا من الصالات يعني فهمت بعد شنو هي النوعيه شنو هي فينا شنو اللي قاعدين يعديوا فيه هذيك حكايات اخرين هذيك هي الصناعه راهي الصناعه تحط فلوس تو برودوي يمشي الجمهور يعني اللي يعملوا فيه توا هذاك هو يعني تيوريكمون اي براتيكمون هذاك هو يعني فهمت ما عنديش يعني من اول انا اخترت روحي يعني في
في كوتي معين ما همش نفهم ينجموا مثلا ياثروا على مثلا على الديستريبيوشن ولا على الديفوزيون. انا ديجا عارف روحي على جنب يعني باش نقعد على جنب يعني فهمت ماهيش. اي خاطر عندنا معناها ما نعرفش الكلمه عندكم زاد، لانه انا حسب قراءتي وحسب ثقافتي المتواضعه حتى في ميدان النقد السينما هي عندنا نحن في مصر بالخصوص، وعندنا نحن اكثر في الجانب الغربي بتاع العالم العربي والافريقي الشمالي في افريقيا. مش فما قطيعه فقط بين فيلم المؤلف وفيلم التجاري، كانه هما معناها الزوز كائنات مختلفين، كانهم يظهر لي فما غلطه في تعريف السينما المؤلف والسينما الكوميرسيال. يعني سبيلبرغ سي ان اوتور، il fait un cinéma d'auteur. L'auteur c'est que انت تلقاه بو امبورت يعني تلقى الخاص نتاعو اسكو الفيلم الي يعني كما نقولوا نحن جرون بوبليك ولا ما نعرفش فاسيل داكسي ولا لا يعني اكزاكتومون اللي ينجم بوتيتر مش يقلقني ولا يخوفني في الافلام هذوما اللي قاعدين يصيروا انه مثلا لا جون جينيراسيون تتربى كان على ذاك فهمتني. يعني مثلا لي تكنيسيان ولا تكنيسيان يتربوا كان على ذاك فهمت. يعني اللي يحب يعمل حاجه ديفيرون تولي ما تنجمش تعملها فهمت، تولي هذيك لا سول ريفيرونس، هذيك هي المشكله. وهذاك علاش مثلا الغياب نتاع الكريتيك ولا نتاع الواحد قبل كان اكثر يعني. اليوم ما عادش فما حتى شيء دوكو قولش عليها لا نورم باش تولي الافلام هذه. لا نورم ماشي هذيك، لا نورم هذا وهذا وهذا وهذا. هذاك انا شنو يخوفني من بعد هما يخدموا باش يدخلوا فلوس ولا شنو، تظل حاجه عاديه هي صناعه في الاخر باش تقعد. اما تخوفي يعني مانيش نخاف من انه اليوم يعني يولي صاحبك رجل ولا ريفيرونس كيفاش تخدم يعني. خاطر يمكن كلامي موجه اكثر لليليت النخبه الثقافيه. لا مش نخبه خاطر حتى الافلام هذوما ما همش مخدومين دون لي ريغل دو لار، حتى صناعتهم يعني ماهيش حكايه نخبه، حكايه لا نقصد نحن في تونس يعني من قبل يعني معروفين اللي كي نخدموا يعني الافلام يتخدموا على قاعده. حتى داير توا اللي برشا يعني في العالم العربي ولا حتى في بلايص اخرين توانسه يعني مقدرين على الاخر يعني في خدمتهم، يعيطوا لهم بروفيسيونيل على الاخر، افيكاس على الاخر. نخاف انه هذاك كله يضيع عرفت. مع قبل كانوا فما برشا دي تورناج مثلا ايترونجي ما عادش فما معناها باش تولي لا نورم ولا لا. معناها نقصد من لدن النقاد احيانا شفتها برشا انا في مصر مثلا، حتى عندنا نحن سي ان سيندروم سي كوم اون باثولوجي دون لا كريتيك اللي معناها يلعنون السينما التجاريه برمتها، يعني كانها مش سينما وكانها مش صناعه وكانها مش انتاج وكانها مش توزيع وكانها مش قاعات سينما، بينما هي سينما. فيعني بالنسبه لنا نحن يعني نخبه الناس اللي نتبعوا الافلام واللي نتمتعوا، اللي عندنا متعه حقيقيه معناها ذهنيه ويعني نفسيه وفكريه معناها في افلام كما الافلام، ما يلزمش يغيب على اذهاننا انه السينما هي معناها انتاج وصناعه وتوزيع وقاعات سينمائيه، والناس هذوما اللي يعملوا افلام خارج البوتقه اللي نحبوها نحن يعملوا في افلامهم، يعملوا في افلام تاع سينما، ما همش معناها وفك الحركيه هذيك. اذا نحطوا رواحنا في موضع المنتج او الموزع او حتى يعني المستغل القاعات يعملوا في افلام فما الناس تخدم، فما دي تكنيسيان لا بروف، خاطر تغيرت موضوع حتى السينما دوتور المفهوم تاعو تبدل توا افيك معناها تو لي شانجمون كولتوريل معناها كونسيرنون لو جونر اللي موجودين توا، كونسيرنون لا بارتيسيباسيون دي تكنيسيان دون لا فابريكاسيون اي لا كرياسيون ارتستيك دان فيلم. معناها تبدلت مفهوم الفيلم، لانه تلقى ساعات تكنيسيان معناها يخدموا بالاساس في الافلام هذه، لكن تلقاهم يشتغلوا ايضا في مجال السينما التجاريه، وهذوك معناها مهمين ايضا بحيث هو الثنائيه
مانيكيان هذيك معناها احيانا تضر ايضا هذا ستاني في بيرفير اخر معناها نقصد فهمت معناها الخوف وكونه الافلام هذه معناها تولي ما عادش موجوده اصلا ولكن الخوف وكونه معناها on maudit tellement le cinéma commercial qu'on finit par disparaître soi-même. Voilà, c'est ça que je voulais dire. Juste, maintenant pour être très très précis quoi. Voilà, معناها خاطر المسألة معناها فيها لأنه فيلم تعالى اليوم on peut prendre des exemples dans l'histoire du cinéma. اليوم نحن نشوفوه معناها أوفني استعملنا كانت أوفني حاجة ميتيوريت متعدي وحاجة اكسترا اوردينير كل شيء قد في دون 20 ans ولا 30 ans ولا 40 ans جان سي ريان معناها يصبح فيلم هذاك يعني معناها متداول معناها فيلم عادي كلاسيك نقولوا نحن سينما كلاسيك كما جون فورد وقت اللي يعمل كي تو ليبرتي بالانس ولا كيما هيتشكوك يعمل ما نعرفش ولا سبيلبرغ نفسه كي يعمل فهمت فمعناها موضوع مهم خاطر كي يبدا عندنا موجود في ذهننا الحكايه هذه ما عادش يخاف الواحد من فيلم دوتور au sens un film singulier, un film particulier, un film personnel هكا معناها important ما عادش يخاف منه على خاطره يلي معناها يولي بارانوياك يولي معناها باسكو لا سيبل معناها دون بوند دون هورد معناها سوفاج معناها de malfrats معناها du cinéma commercial il faut faire extrêmement attention خاطر on est dans le cinéma. C'est pour ça qu'on est dans la technique, on est dans les caméras, on est dans l'écriture, on est dans les salles cinéma, on est dans le public. Enfin, تصور ناقد ما عادش يكتب حد ما يقرا له ومخرج سينمائي حد ما عاد يشوف له افلامه فهمت. Donc c'était juste pour remettre les choses. خاطر كلمة محمد مهمة جدا. Elle est très positive. خاطر يقول en fait c'est un public qui n'avait pas son produit. Finalement il a trouvé donc مشى للببليك دونك معناها ما فماش مشكله نحن بالكلمه خاطر فكره الكليفاج مخترعه هي بطبيعتها يعني انا باش نجي نحطوا كاتيجوري وانا ناس مريول كراجي والاخر الافريقي وزدت بعضنا مش هذايا بالكل الفكره داير ليكزومبل نتاع سبيلبرغ زاد هي انتيريسون معناها اون بو كونسيديري كيلكو بار سبيلبرغ سي ان اوتور كي ا ايفولوي او فوازيناج دان مارشي اللي استقطبوا المارشي قبل ما هو يمشي معناتها خاطر سبيلبرغ افلامه الاولى معناها سي يافي كوميم كيلكو شوز معناتها تري سانغوليي معناها سينماتوغرافي الفيلم له دويل فوالا دويل سورتو دويل معناتها ما نجموش نقولوا اللي هو فيلم صنعته الماكينه نتاع هوليوود في الوقت هذاك اذا كان عندنا شويه فكره على الافلام اللي كانت خارج فيهم وقتها معناها مي هما زاد سو سون دي شامبيون دو لا ريكوبيراسيون شفناها برشا مرات استقطبوه وكي استقطبوه تعدى الامتحان اللي برشا مخرجين عرفوه داير منهم بيرغمان اللي هو عمل فيلم في هوليوود برشا عباد عملوا افلام في هوليوود وبعد ما نجحوش رجعوا بالطويل كيما مثلا شو اسمه دولار مشى زاد لهوليوود سابيا با مشاو رينوار مشاو برشا مشاو ورجعوا برشا مشاو ورجعوا وفما اللي مشاو عاد معناتها في الاخر الى سو نيغوسي ما غير ما يوصل يمس لي فوندامونتو نتاعو اون طونك ديزير دو سينياست نجم يعمل افلام في وسطك الدومين هذاك بالخنار اللي فيه الكل مي سو ني با دو تو ان كونتر اكزومبل معناتها سبيلبرغ ياخذوه برشا مرات كونتر اكزومبل مي كيما اي معناها ديفيرونسياسيون كيما اللي نحبوا نعملوها توا سي كومبلكس ماهيش ترجي افريقي معناتها لازمنا نلوجوها دون تو سي اسبي داير كيما قلت انت على قبيله التلفزه هذه مثلا نتفليكس معناتها نتفليكس فما برشا ناس كانت تتصور لي نتفليكس سي لو بروشان برودكتور لو ماجور دي غران فيلم معناها على مانيير دو وارنير اول ما طلع سي با لو كا اي سي سخا جامي لو كا باسكو سي ان برودكتور دو بوتيت اكران لو بوتيت اكران معناها كيما قلت عندك ديريكتور فوتو قاري معناها سي اون élite دو تكنيسيان اللي يخدموا السينما السينما سي ان ترافاي كي تري بوينتو كي تري اكزيجون الور كو هاي الكوميرسيال النوعيه اللي نحكيو عليها توا سي تيليفيزيوال ما عنده حتى اكزيجونس من النوع هذايا معناتها سي ابروكسيماتيف ما عنده حتى مشكله معناها مش كيما عليه نجم يقعد يتعارك مع ديريكتور فوتو الصباح على ان بلان فهمت الاخر اونتر طون تلقاه ديجا عمل 20 بلان وتعشى ومشى عمل تحويسه وعاود رجع يسوي. ليه خاطر عندنا انا نقصد عندنا une tendance à la sacralisation quoi je veux dire de l'art
qui le hisse parfois au niveau du texte unique, quoi. Le texte suprême, unique, وحده هذاك. عرفت؟ شادي عبد السلام, الموميا وكذا, parfait, etc. شاهين, la poubelle, etc. C'est très important, الحاجات هذوما. Et c'est important que ce film-là nous amène à poser ces questions aussi. C'est ça qui est important. C'est de le dire dans ce contexte-là. Mouche dans le contexte d'une discussion autour de ces films commerciaux, c'est un autre discours qu'on tiendra. أما نحكيو معناها انطلاقا من معناها يعني نقصد اني انا وقت نتحدث على الفيلم نتاع علاء الدين سليم وفعلا في ذهني en perspective نحكي عليه كما لو كان un film très populaire. Parce que dans ma tête, il est populaire. Il est virtuellement et potentiellement extrêmement populaire. La preuve, c'est qu'il parle de questions profondément sociales et populaires. Le point de départ essentiel, fondamental, et le point d'arrivée, ce sont des questions essentielles. Sauf qu'il s'agit là non pas d'une reproduction d'une image véhiculée de ces problèmes par un système dominant, mais véhiculée par une proposition cinématographique porté par un auteur, quelqu'un qui pense, rêve, sent et réfléchit, et qui ouvre effectivement des perspectives, y compris, je l'espère en tout cas, pour des décideurs qui auraient l'occasion de voir ce film. Je rêve de le montrer في البرلمان ولا ما نعرفش ولا وزراء هكا يقولوا هاي تحبش تعدي لنا فيلم بربي نعملوا ديبا فهمت. Voilà. Bon, écoutez, ما نعرفش كان خاطر الحديث ينجم يطول وفي رأيي أنا شخصيا معناها النقاش هذايا أولا معناها nous la devons cette discussion à travers évidemment هكا au sentier tous les partenaires au film principalement de Ala qui nous donne la possibilité à la fois de prendre plaisir à nous retrouver pour discuter, parler, partager un moment à la fois de plaisir, de rencontre, de discussion et d'intelligence, mais en même temps de poser des questions fondamentales, essentielles concernant le cinéma. Donc, في رأيي أنا اللحظات هذه يلزمها تتواصل. Enfin, بالنسبة لي أنا je ne prêche pas, je fais pas du prêche. mais نحكي معنا بالنسبه لي انا معنا لحظات اساسيه وجوهريه انها يلزمها تتواصل وبطريقه منتظمه et raisonnée, je veux dire réfléchie, معناها pour effectivement à la fois saluer ce genre d'expérience extrêmement courageuse et utile et plaisante, et aussi pour aussi participer tant que faire se peut à cette réputation, au développement de cette réputation que nous avons, effectivement, concernant par exemple le cinéma tunisien. Moi je suis témoin de la réception في بلجيكا ولا في إيطاليا ولا في ألمانيا ولا في سويسرا ولا في فرنسا de ces films dont on n'a pas forcément toujours, ce qui est normal, une idée في تونس في بلادنا. Voilà. Je pense qu'on peut s'arrêter là. Quelques remerciements. Donc, c'est le barnème GDM تاع اليوم, c'est une initiative éco-cinématographique qui est financée par Massari. On remercie tous les partenaires, l'équipe d'Eco, Haka Distribution, le cinéma d'art qui nous accueille aujourd'hui, qui accueille beaucoup de nos événements. Cette année, on va la salle passe par une période difficile vu qu'elle est fermée pour travaux. Cette année, on va qui est une salle essentielle dans le paysage et dans la dialectique. Voilà, merci à tous. Merci à Adèle.